اهلا بيكم يا شباب في كراش كورس فيجما انيميشنز. ان شاء الله الكراش كورس ده فيه حوالي 30 توتوريال عملية هتعرف وهتتعلم فيهم ازاي تكريت اي انتراكتيف element وانك تعمل افكار كتير تأهلك انك تعرف بعد كده انك تكريت او تنفذ اي فكرة تيجي في دماغك حتى لو out of the box. وكمان هتلاقيهم متقسمين عندك في التايم بار الخاص بالفيديو ده، فلو حابب تروح لجزئية معينة تقدر بكل سهولة. وكمان لو عندك اي سؤال او استفسار تقدر تبعتلي على الميل او على الانستجرام. ومن غير كلام كتير ان شاء الله يكون كراش كورس مثمر ومفيد لكل الناس، فيلا بينا نبدأ. هنتكلم فيه عن ازاي ترجع الواجهة القديمة في برنامج فيجما. طيب ليه انا بقول كده؟ لان في عدد كبير بيخش يبعت وناس بتخش تسأل من الناس اللي بادئة وحابين ان هم يتعلموا، فبيخشوا يحملوا فيجما يلاقوا واجهة مختلفة عن اللي موجودة في الشرح. طبعا دي مش مشكلة تماما. بالمناسبة الواجهة القديمة تعرف تعمل من عليها نفس كل حاجة موجودة في الواجهة الجديدة، بس الفكرة كلها ان مكان التولز اتغير مش اكتر. فعلشان الناس اللي بادئة ما تتلخبطش وما تتوهش معانا، فان شاء الله الفيديو ده بسيط معمول مخصوص للناس اللي دخلت بعتت والناس اللي حابة تعرف ازاي ترجع الواجهة القديمة علشان تعرف تتعلم التولز الموجودة بالشرح اللي موجود. وبعد ما يتقنوا ويتعلموا التولز الموجودة في فيجما وقتها مش هيفرق معاهم، والموضوع هيبقى اسهل بكتير جدا لما يرجعوا للواجهة الجديدة. فيلا بينا نبدأ نعرف ازاي نرجع الواجهة القديمة مؤقتا، ويبدأ بالواجهة القديمة علشان يستفيد بالشرح اللي موجود، وبعد كده يبدأ ان هو يسويتش يغير للواجهة الجديدة برضو بكل سهولة مفيش اي مشاكل. طيب احنا هنبدأ من هنا. انت فتحت فيجما دلوقتي وعملت نيو ديزاين فايل ولقيت عندك الواجهة دي، ودي طبعا الانترفيس الجديدة اللي اتعملت نفس كل التولز يعتبر، بس مكانها اتغير. طيب الشروحات كلها موجودة للانترفيس القديمة، فانا علشان ارجعها فانا هاجي تحت هنا كده على اليمين، هلاقي في هنا علامة الاستفهام دي اللي هي help and resources، هضغط عليها رايت كليك، هضغط عليها وهيظهر لي الكلام ده كله. انا مش محتاج كل ده، انا هاجي هنا عند فيتشر واحدة اسمها go back to previous UI، هضغط عليها رجع لي ال UI اللي فات. اوكي، ده اللي هتلاقيه موجود في كل الشروحات القديمة اللي موجودة قبل الفيديو ده. فده كان الحل او الموضوع بكل بساطة علشان الناس اللي لسه بادئة ما تتعطلش. وطبعا لو حابب انك ترجع للواجهة الجديدة فانت برضو بكل بساطة هتروح هنا تحت تضغط على علامة الاستفهام دي، وبعد كده هتروح على use new UI، بس كده تضغط عليها رجعت لليو اي الجديد بكل سهولة. فبس كده، ده كان فيديو بسيط جدا للناس اللي لسه بادئة ومتلخبطة، واشوفكم في فيديو جديد. سلام. اهلا يا شباب، ان شاء الله في الفيديو ده هنعرف ازاي نعمل ليبلز في برنامج فيجما. اول حاجة هاجي فوق واعمل تكست، وبعدين هعمل رايت كليك واختار add auto layout او shift a من الكيبورد بالشكل ده. بقى عندي في فريم 1 في اللايرز، وبعدين هاجي كمان مرة على التكست اضيف له auto layout
بقى عندي فريم تاني جوه الفريم الاولاني، وهاجي وانا عامل سيلكت على فريم 1 واجي عند اليمين واديله فيل بالشكل ده، وبعدين هعمل كوبي منه كنترول سي كنترول في، هعمل سيلكت على الفريم التاني النسخة، وفي النسخة واجي عند اليمين عند ابسولوت بوزيشن واتحكم فيه بالشكل ده، واظبط السيتنج بتاعتي. وهاجي اديله فيل، واجي عند الفريم الاساسي واديله ستروك، واغير اللون بالشكل ده. وعند الكورنر اخليه وليكن 8. واجي عند الفريم الاول والتاني واجي من فوق واعمله كومبوننت، واجي عند وضع الديزاين اعمل سيلكت عليهم واخليهم as parents، واجي عند وضع البروتوتايب واسحب من الفريم الاول للفريم التاني واخليه اون كليك بالشكل ده، ونفس الكلام على الفريم التاني للفريم الاول. دلوقتي احنا محتاجين نشوف اللي احنا عملناه ده، فهنيجي نعمل فريم هنا، وعلى الشمال عند assets عند component واجي عند local component واسحبها في الفريم عندي بالشكل ده، واعمل select على الفريم، وفي وضع البروتوتايب هعمل flow جديد واعمل play. هتلاقيه ظهر معاك بالشكل ده. وبس كده، ده كان شرح بسيط. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام. اهلا يا شباب، ان شاء الله في الفيديو ده هنعرف ازاي نعمل تكست انيميشن في برنامج فيجما. اول حاجة لازم اكون محضر التكست اللي هيتعمل له انيميشن. فانا هنا عندي لاندنج بيج، في هنا تكست انا عايز كلمة محددة هي اللي تتعمل لها انيميشن وتبدأ انها تتغير لكلمة او اكتر من كلمة. فانا هاجي هنا هعمل سيلكت على الكلمة او السطر اللي هيتعمل له انيميشن، وهضغط الت واسحب بالشكل ده. عملت منه نسخة جديدة. بعدين هاجي على كل كلمة او كل تكست وهاجي اديله فريم، رايت كليك فريم سيلكشن، وبعدين هبدأ ادي لكل فريم اوتو لاي اوت بالشكل ده. وهاجي عند التكست اللي المفروض هيحصل عنده التغيير وهعمل دبل كليك عليه
فهو كده موجود عندي في اللايرز اللي هنا. مش عملت على الفريم الاساسي، على التكست بس. وهعمل كنترول سي كنترول في، بقى الاتنين تكست موجودين في فريم واحد. انا هعمل سيلكت على الفريم، واجي عند اليمين عند اللاي اوت، هضغط على السهم اللي تحت بحيث ان هو يكون فيرتيكال لاي اوت بالشكل ده. وبعدين هبدأ اجي اعمل سيلكت على التكست التاني، وابدأ اخده كوبي اكتر من مرة. فانا وليكن عايز يكون عندي 4 مرات 4 تكست، كل تكست هيكون مختلف عن اللي قبله بحيث ان هو يعمل سويتش ما بينهم. وبعد كده هبدأ اجي عند التكست التاني واديله اي اسم وليكن ده، واظبط السيتنج بتاعتي، واجي عند التكست التالت نفس الكلام. وعند التكست الاخير نفس الكلام. تقدر تضيف اكتر وتقدر تعمل اقل من كده. هبدأ اضيف لون مختلف لكل تكست بحيث يبان وانا بعمل انيميشن يكون ظاهر بشكل كويس. كل تكست او كل variable هيكون ليه لون مختلف بالشكل ده. بعد كده هبدأ اعمل سيلكت عليهم كلهم على التو فريم كاملين، وهبدأ اخليهم كلهم في فريم واحد، رايت كليك فريم سيلكشن. وبعدين هبدأ ان انا اسحب الفريم للسطر الاول اللي فوق بحيث ان هو ده اللي يكون ظاهر بس كبداية. وعلى اليمين هلاقي هنا في حاجة اسمها كليب كونتنت، هضغط عليها بالشكل ده، ظهر عندي السطر الاول ده بس. بعد كده هبدأ اعمل سيلكت على الفريم، وفوق هاجي عند component، هديله component وابدأ اضيف ليه اكتر من variable. هضغط على الفريم تاني وعلامة بلس فوق، وابدأ اضيف علامة بلس للاربع متغيرات اللي انا عملتهم. هبدأ اسحب السطر التاني للكلمة اللي انا عملتها، المتغير التاني، والسطر التالت تضغط دبل كليك عليه وبتبدأ تسحب لفوق بالشكل ده للمتغير اللي انت عملته. نفس الكلام مع السطر الاخير. بعد كده هتيجي على وضع البروتوتايب وتبدأ تسحب من المتغير الأول للمتغير التاني بالشكل ده. وهيكون عندك اون كليك هتخليه افتر ديلاي، وتبدأ تخليه سمارت انيميت وتخليهم بالسيتنجز اللي ظاهرة قدامك دي. والوقت اللي هينتقل فيها وليكن 7/10 في الثانية. وهيتغير كل كلمة او كل متغير مع التاني كل ثانية واحدة. تاني واحدة نفس الكلام افتر ديلاي وسمارت انيميت، نفس السيتنج اللي احنا عملناها مع اللي قبلها. وهنيجي على المتغير التالت ونسحب للرابع ونفس السيتنج اللي احنا عملناها. وعند المتغير الاخير هبدأ اسحب البروتوتايب للفاريبل الاول عشان يبدأ يخش في مرحلة لوب، ويبدأ ان هو يتكرر والحركة او الانيميشن ما ينتهيش طول ما الصفحة مفتوحة. بعد كده هاجي هنا عند الاسيستس في الشمال واسحب الكومبوننت بتاعي، هتلاقيه ظاهر عندك بالشكل ده. وتشيل الجزء اللي موجود كتكست في اللاندنج بيج، وتضيف الكومبوننت اللي انت عملته بالشكل اللي ظهر قدامك ده. وبس كده هتبدأ تضغط على اللاندنج بيج وتيجي على البروتوتايب تعمل فلو ستارتنج بوينت. كده هو عمل لك الفلو الجديد بتاعك. تضغط على بلاي هيظهر عندك بالشكل ده.
وبس كده، ده كان شرح بسيط. اشوفكم في فيديو جديد. سلام. الفيديو ده بسيط، هنعرف فيه ازاي نعمل سيركل رينج لودنج في برنامج فيجما. اول حاجه هبدا اعمل الديزاين بتاعي، فهاجي هنا عند الاشكال اللي عندي واختار إليبس او الدايره اللي هنكريت بيها الشكل بتاعي. فهعمل زوم على الشكل بكنترول بلس، هتظهر معايا كلمه ارك او علامه القوس زي ما هو ظهر قدامك، وكمان اقدر اعدل عليها بالشكل ده واسحبها بالشكل ده وابدا اوصلهم ببعض تاني. وممكن اضيف نسبه جوه الشكل، واجي هنا عند اليمين واغير اللون واخليه وليكن انجلر، واخلي درجتين للون. وهعمل سيلكت عليهم، ومن فوق اختار كومبوننت وابدا اضيف لي الفيرنت بالشكل ده. واغير زوايا باقي الفيرنتس بحيث يكون مختلفين عن بعض بالشكل ده. واجي هنا عند وضع البروتوتايب وابدا اسحب بالترتيب. اهلا يا شباب، في الفيديو ده هنعرف ازاي نعمل تشيك بوكس في برنامج فيجما. اول حاجه هبدا اجيب ايكون. ممكن انا اعمل الايكون بشكل مانوال هنا في البرنامج، بس الافضل والاسهل ليا اني اجيبها ببلجن. فهاجي هنا فوق علشان اجيب الايكونز اللي انا محتاجها، فهكتب في السيرش ايكون، اختار دي واعمل رن واستنى شويه هي تظهر عندك بالشكل ده. فهكتب تشيك وانزل تحت اعمل امبورت، تظهر عندك كده. هاخد منها كوبي، واهم حاجه الستروك عندي هنا في النسخه يكون انسايد. واضيف ليه فيل واغير الالوان بالشكل ده واخفي العلامه من الشيك رقم 1. وهعمل سيلكت عليهم، ومن فوق اعمل كومبوننت، وعلى اليمين اضغط على as a parent
وهتيجي هنا عند وضع البروتوتايب وعند الفريم الاول واسحبه للتاني واخليه اون كليك وسمارت انيميت، ونفس الكلام عند الفريم التاني وعند اسيستس ولوكال كومبوننت هسحبه بالشكل ده. فانا دلوقتي عايز اشوف اللي احنا عملناه ده، فهاجي هنا اعمل فريم جديد وبعد كده هاجي عند وضع البروتوتايب واعمل اد فلو واعمل بلاي للفلو، هيظهر معاك بالشكل ده. وبس كده، ده كان شرح بسيط، اشوفكم في فيديو جديد، سلام. اهلا يا شباب، في الفيديو ده هنعرف ازاي نعمل سويتش في برنامج فيجما. اول حاجة هبدأ اعمل الديزاين بتاعي بالشكل ده. وبعد ما خلصت الديزاين هعمل سيلكت عليه ومن فوق هعمل كومبوننت واجي هنا واضيف فيرنت ليه واقدر اغير اسمائهم. وبعدين هبدأ اعدل على الديزاين التاني زي ما انت شايف واغير اللون بالشكل ده. بعدين هاجي عند وضع البروتوتايب واسحب للشكل التاني واخليه اون كليك وسمارت انيميت واخليه 100 ملي ثانية، والعكس مع التاني للاول نفس السيتنج بالشكل ده. وبعدين هبدأ اعمل فريم جديد عشان اجرب اللي انا عملته. فهاجي هنا عند الشمال عند اسيستس ولوكال كومبوننت اسحبها عندي في الفريم اللي انا عملته بالشكل ده. وبعد كده هاجي عند وضع البروتوتايب واعمل للفريم ده فلو جديد وابدأ اعمل بلاي ليه، هيظهر عندي بالشكل ده. وبس كده، ده كان شرح بسيط، اشوفكم في فيديو جديد، سلام. اهلا يا شباب، في الفيديو ده هنعرف ازاي نعمل سلايدر في برنامج فيجما. اول حاجة هبدأ بيها وهي ان انا هعمل شكل او الديزاين بتاعي. فهاجي هنا فوق عند الاشكال واختار الريكتانجل وابدأ اكريت بيه او اكريت منه الديزاين بتاعي بالشكل ده. وهاجي اعمل منه كوبي واغير في اللون النسخة اللي اتعملت منه وابدأ اسحبها بالشكل ده. واعمل سيلكت عليهم واديله كورنر اي رقم واتحكم زي ما انت شايف كده. وبعدين من عند الاشكال هبدأ اجيب الدايرة
واخليها بنفس اللون اللي اتعمل بيه سلايدر. هعمل سيلكت عليهم وهاخدهم كوبي، وعند النسخة التانية هسحب الدايرة لآخر اللاين وكمان السلايدر معاه بالشكل ده. وهعمل سيلكت عليهم، وبعدين من فوق اخليه كومبوننت واخليه من اليمين as parent، واجي عند وضع البروتوتايب واسحب من الاول للشكل التاني زي ما انت شايف، واخليه on drag واخليه كمان smart animate، وعند الفيرنت التاني اسحبه للفيرنت الاول بالشكل ده، ونفس الكلام بنفس السيتنج اللي اتعملت. وهاجي اشوف اللي انا عملته ده، فهعمل فريم جديد وعند اسيستس واختار لوكال كومبوننت اسحبه عندي جوه الفريم بالشكل ده. وهاجي بعد كده عند وضع البروتوتايب واعمل فلو جديد، وبعد كده ابدا اعمل بلاي للفلو ده، هيظهر معاك بالشكل ده. وبس كده، ده كان شرح بسيط. اشوفكم في فيديو جديد. سلام. اهلا يا شباب، ان شاء الله في الفيديو ده هنعرف فيه ازاي نعمل اكشن بوتن انيميشن في برنامج فيجما. في البداية خالص هبدأ كرييت الفريم بتاعي بالشكل ده من هنا، وبعد كده هبدأ كرييت الديزاين والايكونز اللي هنبدأ نشتغل عليها. فانا هعمل الناف بار بالشكل ده، وبعد كده هبدأ اعمل شكل دايرة بحيث ان انا اقطع الجزء الخاص بالناف بار علشان ابدأ احط الجزء الخاص بالايكون زي ما انت شايف بالشكل ده. وهديله نفس اللون الخاص بالناف بار. وبعد كده ممكن اديله تأثير من effects تحت على اليمين، واخليه inner shadow. وبعد كده هاخد الجزء الخاص بالايكون واعمل منه create لتلات ايكونز او اكتر على حسب ما انت محتاج، وابدا احركهم واخليهم على شكل ارك او قوس كده حوالين البوتن او الزرار الاساسي. كده هاجي عند بلجنز فوق وهكتب ايكون، وهجيب البلجن دي اثبتها عندي علشان ابدا اخد منها الايكونز اللي انا محتاجها. فانا اول ايكون انا هجيبها وهي مثلا وليكن بلس، دي هتكون الاساسيه. هعمل سيلكت عليها واكون عامل سيلكت على الفريم علشان الايكون تنزل فيه على طول. وبعد كده هجيب الايكون التانية وليكن هوم، وبعد كده هجيب الايكون التالتة اي ايكون وليكن edit، والايكون اللي بعديها وهي الفوتو، اي 3 ايكون انت محتاجهم. وبعد كده هبدأ ارص الايكونز زي ما انا قسمتها. البلس هيكون في الاساسي والباقي هيكون ثانوي بالشكل ده.
وهغير لونهم كلهم بحيث يكون لونهم ابيض، بحيث يكون لايق اكتر، وهنعدل على الالوان دي في الاخر برضو. وبعد كده هبدأ احط كل ايكون في الدايرة في فريم لوحده بالشكل ده. رايت كليك فريم سيلكشن على كل واحدة، وبعد كده هعمل سيلكت عليهم كلهم واخليهم كلهم في فريم سيلكشن برضو. ومن فوق هعمل الكومبوننت بالشكل ده، وبعدين هضغط على علامة البلس بحيث ان هو يكون فيرنت معايا. هاخده هنا في الجنب كده وابدأ اتحكم فيه بالشكل ده. ال 3 ايكونز اللي موجودين في الفيرنت الاول مش هيكونوا موجودين لان هو بكل بساطة لسه ما ضغطش على البوتن. وال 3 ايكونز الثانويين هيظهروا وقت ما يضغط عليه، فانا هنا هحول علامة بلس ل كانسل او علامة الاكس، وهاجي على علامة بلس هبدأ اتحكم في اللون بحيث ان هو يكون مختلف شوية وانا بعمل الحركة، واخليه لونه اسود. واجي هنا عند وضع البروتوتايب وابدأ اسحب من الفيرنت الاول للفيرنت التاني واخليه اون كليك وسمارت انيميت، والسيتنج هنا is in and out pack. وهاجي هنا عند اسيس في الشمال وهلاقي الكومبوننت بتاعي ظاهر بالشكل ده. ممكن عادي ابدأ اتحكم في الشكل براحتي عادي. وبعد كده هاجي على الشاشة او الفريم الاساسي اللي موجود فيه اللوكال كومبوننت اللي احنا ضفناه، وهاجي هنا عند وضع البروتوتايب واعمل فلو ستارتنج بوينت وابدأ اعمل بلاي واضغط نجرب كده ونشوف اللي احنا عملناه. هيظهر معاك بالشكل ده بكل سهولة. فبس كده، ده كان شرح بسيط. اشوفكم في فيديو جديد. سلام. اهلا يا شباب، ان شاء الله في الفيديو ده هنعرف فيه ازاي نعمل سبلاش سكرين بشكل انيميشن في برنامج فيجما. طيب في البداية السبلاش سكرين المفروض ان هي بتكون الصفحة اللي بتظهر وقت ما انت بتفتح اي ابليكيشن، بيكون فيها باختصار اللوجو او اسم الابليكيشن. فاحنا هنحاول نعمل او نكريت الموضوع ده بشكل بسيط ونحاول نحط فيه حركة انيميشن عشان تخلي الموضوع شكله سلس ويوضح بشكل اكتر ليك. طيب في البداية خالص انا هبدأ اجي هنا عند الفريم واضغط على الايفون، اجيب ايا يكن الفريم الموبايل بتاعي بالشكل ده واديله باك جراوند عادي جدا وليكن دارك بالشكل ده. وبعدين هاجي هنا عند البلجن، ففي هنا بلجن اسمها اللوجو، هتكتب لوجو هيظهر لك البلجن دي تثبتها عندك وتختار اي لوجو. وليكن انا هختار اللوجو ده، فهو ده اللي احنا هنعمل بيه السبلاش سكرين وحركة الانيميشن. فانا اول حاجة عشان نفهم الحركة الانيميشن هتتم ازاي، انا عايز الحركة الانيميشن تكون في دروب داون من فوق كده خالص. فانا في اول صفحة خالص هخلي اللوجو موجود جوه الفريم تمام، ولكن مش ظاهر. طيب اعملها ازاي؟ لازم تيجي هنا في الفريم وتبدأ تحركه بالاتجاهات عندك من الكيبورد، وتتأكد من اللايرز على الشمال انها موجودة جوه الفريم الاساسي. وهبدأ اخد منها كوبي، ولازم يتاخد منها كوبي علشان نعمل حركة الانيميشن. واجيب الايكون او اللوجو اللي موجودة فوق واخليها مثلا في السنتر واخد منها كوبي
وكل مرة ابدأ وليكن اكبر اللوجو بالشكل ده واغير الزاوية بتاعته زي ما هو ظاهر كده. هكرره على اكتر من مرة بحيث ان انا لما اجي اعمل الحركة تتم بشكل سلس، ما تبقاش فيها قطعات كتير. هفضل اكرر بيها لحد ما اخلي الخلفية كلها او الباك جراوند كلها لون واحد. بالشكل ده. تمام كده. وهبدأ اجي هنا عند وضع البروتوتايب واجي عند اول سكرين واعمل الفلو ستارتنج بوينت من عندها، وابدأ اسحب البروتوتايب ليها، اخليها بدل ما هي اون كليك اخليها افتر ديلاي، واخليها سمارت انيميت، واخليها كويك. فنجرب نزل معايا بالشكل ده. اهم حاجه السيتنج تكون موجوده زي ما انا عاملها بالظبط، وبرضو انت تجرب مع نفسك حاجه بتيجي بالنظر اكتر. واجي عند الفريم التاني، المفروض ان انا محتاج الايكون دي تفضل ثابته وليكن حوالي 3 ثواني، فهخليها افتر ديلاي، وبدل ما هو 8 من 10 في الثانيه اخليها 3000 اللي هي 3 ثواني. وحركه الانيميشن اخليها ايز اند اوت باك بالشكل ده. واجي على السكرين اللي بعدها اسحب دي السكرين التانية واخليها برضو افتر ديلاي، واخليها بقى تحت هنا بدل ما هو 3 من 10 في الثانية اخليها 1 ملي ثانية بس، او 1 بس. ونفس الكلام فوق 1 بس، لان المفروض الحركة من بعد كده هتكون بشكل سريع جدا، فلازم تكون اقل حاجة خالص زي ما انت شايف. هكرر نفس الطريقة على كل السكرين لحد ما انتهي منهم خالص بالشكل ده. ونيجي نضغط هنا على الفلو اللي احنا عملناه في البداية خالص، هيظهر معاك الانيميشن بالشكل ده. فبس كده، ده كان شرح بسيط اهلا يا شباب. الفيديو ده بسيط هنعرف فيه ازاي نعمل لايك بوتون انيميشن في برنامج فيجما. اول حاجة هبدأ هنا احمل الايكون من عندي، وهكتب ايكون هيظهر معايا البلجن دي، هبدأ اثبتها عندي وابحث على لايك بوتون. فانا هحمل 2. هحمل 1 المفروض ان هو هيكون ستروك، والتاني هيكون فيل بالشكل ده. وبعد كده هغير لون الفيل، بدل ما هو مثلا اسود هخليه لونه احمر. وهبدأ اعمل سيلكت على كل واحدة فيهم واديها كومبوننت من فوق بالشكل ده، وهختار الاتنين هعمل سيلكت عليهم، ومن اليمين هعمل as parent هيظهر معايا بالشكل ده. هضغط على البروتوتايب
واسحب من الاول للتاني واخليها اون كليك وسمارت انيميت وايز ان اند اوت باك، واخلي مثلا الوقت وليكن 10 ملي ثانية. ونفس الكلام وهو راجع من الفيل للستروك. واجي هنا في الشمال على اسيستس هلاقي الكومبوننت اللي احنا عملناه ظهر. ممكن اجي هنا على اي كارد، انا وليكن عندي الكارد ده عايز ابدا اجرب الموضوع عليه، فهاجي مكان الايكون دي هشيلها واحط مكانها اللوكال كومبوننت اللي احنا عملناه، وهكريت فريم هنا. وبعد ما كريت الفريم هبدا احط الكارد فيه واخلي الفريم الاساسي الفلو ستارتنج بوينت. هضغط بلاي وهضغط واجرب اللي احنا عملناه، تلاقيه ظهر معاك بالشكل ده. فبس كده، ده كان شرح بسيط لازاي تعمل لايك بوتن انيميشن في برنامج فيجما. اشوفكم في فيديو جديد، سلام. اهلا يا شباب، ان شاء الله في الفيديو ده هنعرف فيه ازاي نعمل انيميتد تايمر في برنامج فيجما. اول حاجه هبدا اعمل الديزاين بتاعي، فانا هاجي هنا على فريم واكريت الفريم بتاعي بالشكل ده، واجي اديله لون كباك جراوند وليكن دارك. وبعد كده ابدا اضيف التايمر بتاعي كتكست، فهجيب التكست واكتب بالشكل ده. بعديها هبدا اروح على بلجنز واكتب ايكون وارن الايكون دي عندي واكتب بلاي. وليكن انا هسحب دي عندي هنا، وبعد كده هجيب ايكون تانية اللي هي ريتيرن. انا ممكن اسحب الايكون دي، وبعد كده اكتب تايمر واجيب الايكون دي برضو. طبعا ده مش ديزاين ازاي تعمل سكرين تايمر في فيجما، احنا هنعرف بس ازاي تعمل الطريقة وتقدر تستخدمها في اي ديزاين كاب او كويب حتى. فانا هعمل ديزاين بسيط كده زي ما انت شايف، وهاجي على التكست وممكن نخليها ساعات ودقايق وثواني، بس احنا مش هنستخدم كل ده، احنا هنعرف التكنيك بس ازاي نعمل الانيميشن في الوقت. وبعد كده هسحب الايكونز دي عندي هنا، هبدأ اديهم لون يميزهم عن الباك جراوند. ممكن نغير السايز بتاعها برضو بالشكل ده. بعد كده هبدأ اديها اوتو لاي اوت، شيفت ايه من الكيبورد او رايت كليك واد اوتو لاي اوت. وبعد كده هبدأ اديها فيل واغير الباك جراوند الخاصة بيها، تديها اي لون عادي. بعد كده هبدأ اظبط الاوتو لاي اوت كهوريزونتال وكفيرتيكال. وبعد كده على الكورنر فوق هديه وليكن اخليه 24. وابدأ اللي انا اجي فوق عند الاين واخليها في السنتر بالشكل ده. بعد كده هعمل كوبي من السكرين ده، بعد كده هعمل كوبي من السكرينة كاملة، وهبدأ اشيل خانة واحدة من الخانات اللي احنا كنا عاملينها.
وطبعا هبدأ ان انا اغير البلاي الايكون بلاي ديت مكان الريتيرن بالشكل ده. طبعا الاوتو لاي اوت سهل الموضوع عليك. بعد كده هعمل تكست هنا بجنب، وهبدأ اكتب الترتيب بتاع الارقام بتاعي اللي انا عايزه يتم بيه. انا وليكن عايزه يبدأ من 1 وينتهي عند 9 مثلا. خليه عندي بالشكل ده. وبعد كده هجيب ريكتانجل من فوق واجي على اول رقم واخليه موجود في السنتر بحيث هو يكون موجود عند الرقم، واعمل رايت كليك واخليه باك او من اللاير عندي. بعد كده هعمل سيلكت عليهم كلهم، ومن فوق اعمل يوز ا ماسك بالشكل ده. وبعد كده ابدا اديله كومبوننت من فوق، وابدا اضيف ليه فيرنت من فوق كده بالشكل ده علامة بلس. وفي الفيرنت التاني هبدأ اسحب ليه الرقم التاني بالشكل ده، بس اهم حاجة ان انا مطلعش برا الفريم المتحدد ليا. برضو تاخد بالك ان الارقام تكون مظبوطة في كل فريم، بحيث ان هو لما يجي يتحرك الحركة هتبقى بتخلي كل رقم يجي في نفس مكان الرقم اللي قبله. فانت عند كل رقم هتبدأ تضيف فيرنت بالشكل ده، وتسحب بالماوس للرقم اللي بعده زي ما انت شايف. بعد كده خلاص خلصنا، نبدأ نعمل بقى البروتوتايب. هتيجي هنا عند مود البروتوتايب وتبدأ تسحب من اول واحد اللي بعده. طبعا انت هنا هتخليها افتر ديلاي وهتخليها جنتل، وهتخلي هنا 300 اللي هو 3 من 10 في الثانية. وفوق مثلا ممكن تخليها 700 او 1000 او 1000 مثلا لو يكون بعد ثانية واحدة. والتانية نفس الكلام، وبرضو الباقي هنعمل عليه نفس السيتنج اللي احنا عملناها هنا. بعد ما خلصت هبدأ اجي هنا في الشمال فوق عند assists وعند local component هسحب الكومبوننت اللي احنا لسه عاملينه بالشكل ده، بحيث ان هو يكون موجود جنب الخانة اللي احنا شلناها في الاول. نظبط الالاين بتاعه خليه سنتر. وبعد كده هبدأ اعمل بروتوتايب برضو للايكون الخاص ببلاي للسكرين التانية بتاعت الريتيرن، وكمان العكس. خليها هنا المرة دي اون كليك بالشكل ده. ممكن تبدأ تعمل بلاي بالشكل ده، هيظهر معاك بالشكل ده. فبس كده، ده كان شرح بسيط لازاي تعمل انيميتد تايمر في برنامج فيجما. واشوفكم في فيديو جديد. اهلا يا شباب، ان شاء الله في الفيديو ده هنصمم onboarding سكرين وهنعمل البروتوتايب والانيميشن الخاص بيها في برنامج فيجما. طيب
في البداية قبل ما نطبق عملي محتاجين نفهم يعني ايه onboarding screen ونعرف ايه فايدته وايه انواعه. فلو هنيجي نتكلم على الonboarding screen فممكن نقسمه ل4 حاجات. الonboarding screen دي ممكن تكون شاشة ترحيب علشان نقدم التطبيق بشكل مختصر، وممكن تكون الonboarding screen او الشاشات اللي هتتعرض تكون بتقدم المميزات او بتعرض بشكل سريع كده اهم المميزات والفوائد اللي بيقدمها التطبيق. وممكن كمان الonboarding screen تكون بتتكلم عن السيتنج بشكل عام، بحيث انها توجه المستخدم للاعدادات المهمة او الحاجات الضرورية في الابليكيشن او في السيرفيس اللي هما بيقدموها. او ممكن الامبورتنج سكرين او الشاشة دي بتتكلم على نصايح لو انت هترشد او هتنصح المستخدم ازاي يتنقلوا او يستخدموا التطبيق ويستخدموا المميزات بكفاءة عالية. فممكن لو انت بتقدم سيرفيس معينة في التطبيق يكون موجود شرح ليها بشكل بسيط، وموجود مثلا زرار كده اللي هو ابدأ او نيكست، بحيث ان انت تخليه ينتقل للخطوة اللي بعد كده. فده كان حاجة بسيطة كده عن الامبورتنج سكرين قبل ما نطبق بشكل عملي. طيب نبدأ. فأنا أول حاجة هاجي هنا عند الفريم وأجيب الفون يكون 30 ضاف عندي هنا بالشكل ده. أنا مثلا هخلي الباك جراوند دارك، برضو ما تكونش دارك قوي يعني ايه بالشكل ده. وهضيف هنا الجزء الأبار. بعد كده هنخلي مثلا وليكن الجزء النص اللي موجود في الاول ده هيكون فيه صوره. ممكن الصوره دي تبقى فيكتور، ممكن تكون حاجه فلات ارت، فيكتور ارت، ممكن تكون حاجه جي اي اف، بحيث انها ايه توضح ايه الفيتشرز اللي احنا بنتكلم عنها. احنا وليكن هنتكلم عن 3 فيتشرز موجوده. ممكن انا ما يبقاش عندي كونتنت، فهنستخدم هنا لوريم ابيسوم. فوليكن خلينا كده نخلي دي شكل المفروض ده هيكون الصوره او الصورة او الفيكتور ارت او الجي اي اف اللي هيتحط، واديله مثلا كورنر بالشكل ده عشان اوضح الموضوع اكتر. ونبدأ هنا هنخلي هنا في تايتل وتحتيه الباراجراف الخاص بيه. فانا هنا وليكن هجيب هنا عندي بلجن اللوريم لان انا ما عنديش كونتنت. هثبت البلجن عندي. بعد كده هعمل سيلكت على التكست الصغير اللي انا عملته، هديله وليكن سطر واحد. بعدين هضغط على جنريت، ظهر عندي بالشكل ده. تمام. انا ممكن اخد اللوريم ابيسون بس، طبعا ده هيكون بولد. هديله سايز مثلا وليكن 36، واديله درجة اللون دي، خليه الاين سنتر. تمام. وتحت هنا بقى هيكون الباراجراف، فانا هخليه وليكن 16، خلي اللون بتاعه ابيض. وهجيب البلجن اللي احنا لسه مستخدمينها واستخدمها عشان تجنريت الباراجراف اللي انا عايز اعمله. انا هخليهم وليكن 3 سطور، نخلي دي 40 بالشكل ده، نخلي بولد، ممكن نخليه اوف وايت بالظبط كده. نفس الكلام ممكن درجة اللون دي اعتقد كده مظبوط. بعد كده هنبدأ اللي احنا نضيف، وبعدين هضيف هنا الجزء الخاص بأكتر من ريكتانجل عشان يقول لي اني شاشة ديسبلاي دلوقتي. فهاجي هنا على الريكتانجل منه بالشكل ده، وهديله هنا 8 في الكورنر، غير درجة لونه للدرجة اللون الأساسية بتاعتنا، وهكررها على حسب عدد الشاشات. انا قلت انا عايز يكون عندي حوالي 3 سكرين، فهنعمل منها 3. تمام. بس الاتنين التانيين مش هخليهم فيل، فانا هديهم ستروك واشيل الفيل واديهم نفس درجة اللون بالشكل ده.
اخلي بين كل واحدة والتانية حوالي 4 واخليهم سنتر. ممكن اعدل فيهم شوية، يعني مثلا خليها بالشكل ده. اعتقد كده الطف. خليها align center. وبعد كده هضيف البوتن الخاص بي وبعد كده هضيف هنا بوتن. فانا مثلا هعمل اول بوتن وليكن next، وهعديله auto layout. فهعمل رايت كليك واعمل add auto layout بالشكل ده. اخلي align center اتاكد، وبعدين اجي هنا اديله fill واديله نفس درجة اللون الاساسية بتاعتنا. واجي هنا من على اليمين فوق في الكورنر اديله وليكن 16 بالشكل ده. وهكررها تحت تاني. واخلي دي مثلا وليكن skip. بس الاتنين مع بعض كده مش هينفع، فممكن اخلي skip ديت بدل ما هي fill اخليها stroke بنفس درجة اللون. ممكن عادي نغير اللون ده كله في الاخر ب selection colors. وممكن اغير برضك skip دي بدل ما هي ابيض كده نخليها بنفس الدرجة بالشكل ده. ممكن دول كمان بدل ما هما نفس درجة اللون نخليهم برضو ايه ابيض كده. اعتقد كده الدنيا تمام شوية. مش ناقص بس غير ان احنا نضيف هنا الشكل او الصورة. يبقى انتهينا. فانا في هنا موقع ممكن ندخل نعمل سيرش عنه اسمه اندرو. براوزر عادي. فانا وليكن هكتب مايند وتقدر تحمل منها هنا. الميزة في هنا ان انت بتحمل حاجة SVG، وال SVG بتقدر تتحكم فيها بعد ما بتحملها بأي درجة لون وبكل element موجود فيها. فاحنا ممكن نحمل دي. وممكن نكتب مثلا كمان problem ونحمل كمان دي. ممكن نكتب كمان الكوميونتي. ممكن احمل دي كمان. نبدأ نضيفهم عندنا في البرنامج بالشكل ده. فعادي ممكن نشيل ده دلوقتي. ظهر عندك بالشكل ده. انا عايز اغير اللون السائد، يعني هنا مثلا اللون السائد كان اللون البنفسجي شوية، فانا ممكن هنا اجي على اللون هنا من تحت من selection colors لان انت محملهم SVG، واختار الدرجة الاساسية بتاعتي بالشكل ده. ممكن اضيفه عندي هنا واجيب هنا اداة السكيل تول بالشكل ده. ممكن كمان اشيل اللاين الموجود تحت ده، فهعمل دبل كليك عليه وديليت من الكيبورد بالشكل ده. نبدأ نظبط دول شوية كده، ونبدأ ناخد من دي كوبي على حسب عدد السكرين اللي انا محتاجها وليكن 3. تمام. بس هنا كل مرة يعني انا هنا عشان اعرف ان الشاشة ديت هي الديسبلاي، فهعمل سيلكت على الاتنين دول. هيظهر عندي البوينت دي، هبدأ اسحبها بالشكل ده عشان تتنقل لنفس المكان. ده هيفيدني اكتر وانا بعمل بروتوتايب. وهبدأ اضيف باقي الحاجات اللي احنا حملناها بالشكل ده. وهغير درجة اللون الأساسية. هعمل سيلكت على الاتنين واجي هنا عند selection colors ودرجة اللون دي
خليها نفس درجة اللون اللي احنا محتاجينها. تمام. طيب انا دلوقتي عايز اعمل حركة انيميشن وفي نفس الوقت عايز اعمل بروتوتايب، فعلشان اعرف اعمل انيميشن انا اول حاجة محتاج اعملها لازم الاليمنت اللي هيحصل له انيميشن لازم أن يكون موجود في نفس السكرين. يعني ايه؟ يعني انا عشان اعمل انيميشن واخلي الحاجات اللي انا حملتها دي تحصل معايا حركة لازم تكون موجودة في السكرين اللي انا بادئ منها الفلو. طيب تعالى نشوف الموضوع ده بشكل عملي. انا وليكن السكرين التانية اللي هتنتقل عايزها يكون فيها دي واللي بعدها يكون فيها الكوميونتي الخاص بدي. تمام. تمام. طيب فانا اول حاجة هبدأ اجيب الجزء ده اللي هو هيكون في السكرين التانية، واجي هنا في السكيل تول وهديله حجم صغير جدا بالشكل ده، واخليه موجود جوه الفريم، وليكن ده الفريم رقم 1 بالشكل ده. تمام. بس مش هيكون ظاهر، امال هيكون فين؟ انا هخليه في الجنب كده، يعني هو موجود في الفريم بشكل فعلي بس مش فيجوال. تمام. هصغره بالشكل ده، هو كده موجود في الفريم بس مش ظاهر قدامك. تمام. وممكن كمان نيجي هنا نخلي له مثلا الاوباسيتي بتاعه وليكن 0 بالشكل ده. ونيجي عند التاني نفس الكلام، بس احنا هنا ممكن نعدل عليه قبل ما نضيفه، فهنشيل الحاجات دي بالشكل ده. هجيب هنا السكيل تول صغروه بالشكل ده. تمام. ونبدأ ان احنا نعمل كوبي من السكرين دي، بس المرة دي السكرين دي هتكون راحت الناحية التانية، يعني راحت كده بشكل ايه horizontal ليه، بحيث انها تختفي بشكل horizontal كده. تمام. وبرضو هتكون موجودة جوه الفريم. انا بجيبها هنا ازاي من غير بطلع من بره الفريم؟ بالاتجاهات من الكيبورد. وعايز اتأكد من الجزء ده. تمام. وهنجيب نفس الفريم ولكن اللي احنا كنا مخلينه 0 هنا هنخليه 100 بالشكل ده. ونجيب السكيل تول بالشكل ده، خليه سنتر. تمام. وهنجيب السكرين اللي بعدها، المفروض ده هيكون فيها ده الشكل الجديد. هجيب السكيل تول وصغره بالشكل ده، واخليه بشكل هوريزونتال برضو بالجنب كده بحيث ان هو يكون مخفي. ونديله 0. وبعد كده نيجي هنا في البوينت هنا اللي بتقول لي انهي شاشة هي او انهي سكرين اللي بتكون ديسبلايد، فهعمل سيلكت على الاتنين دول وابدأ اسحب بوينت دي للبوينت دي بالشكل ده عشان تكون في نفس المكان. ده هيفيدني اكتر وانا بعمل بروتوتايب. وبعدين هاخد دي كوبي، وزي ما عملنا في اللي قبلها هنعمل في دي هنخفيها خالص بالشكل ده. وهنجيب التانية وهنجيب اللي احنا كنا خافينها ونخليها هنا 100. والسكيل تول اظبط السايز بتاعها بالشكل ده. ممكن كمان ابدا اعدل عليهم، اديهم كذا افكت. هعمل سيلكت عليهم كلهم وافكت تحت هنزل. ممكن اديهم دروب شادو بس اخليه مثلا هنا بدل ما هو دارك اخليه مثلا وايت كده بالشكل ده. واديهم كمان افكت اخليه انير شادو.
نفس الكلام البوتن برضو هديله افكت بس مش شادو، هديله انير شادو بالشكل ده بحيث ان هو يبان اكنه شكله 3D شوية. نفس الكلام هنا في البوينت المفروض انها تبقى displayed على السكرين رقم 3، نحركه بالشكل ده ونخلي بدل ما هي دي نيكست لان دي الاخيرة خلاص فما فيش نيكست، فنخليها مثلا او احنا هنخليها باك. ممكن نفس الكلام التكست ده نديله افكت برضو كدروب شادو بس نخليه وايت. وبعد كده نخش على جزء البروتوتايب. فانا عايز لما هو يضغط على نيكست يروح على دي، هنخليها اون كليك ونخليها سمارت انيميت ونخليها جنتل نجرب. بعد كده نيجي على السكرين التانية نفس الكلام نيكست هنا تبقى اون كليك سمارت انيميت. بس في حاجة انا هنا مثلا مش عايز ينتقل في 8/10 من الثانية، لا انا ممكن اخليها 300 اللي هي 3/10 في الثانية. ونفس الكلام هنا خليه وليكن 300. طبعا انت بتقدر تجرب وتشوف لحد لما تلاقيها ظبطت معاك. وباك هنا هتروح للبداية خالص. تمام هو عمل سيف للسيتنج اللي عملناها قبل كده. وسكيب دي مثلا بنروح للسكرين او اللي داخل على التطبيق على طول، اللي هي مثلا ممكن تكون الهوم سكرين، تكون البداية الفعلية في التطبيق. فلو جينا عملنا فلو كده ضغطنا على نيكست ظهر معايا بشكل انيميشن. بص كده تمام. ممكن نبطئ الحركة اكتر. ممكن نخليها مثلا 500 بدل 300. نعمل ريتيرن. هدوس نيكست. بص ظهر معايا بشكل انيميشن ازاي. طبعا عادي انت ممكن تغير في الكونتنت الموجود. يعني انا مثلا هنا ممكن اكتب mental وليكن health. ممكن اكتب هنا التكنيكس وممكن اكتب هنا الكوميونتي بالشكل ده عشان نشوف الانيميشن بشكل اوضح. تمام. ممكن تبذل مجهود اكتر انك تظبط شوية حاجات هيطلع بشكل افضل طبعا. فبس كده ده كان شرح بسيط عن الامبوردنج سكرين وازاي تعمل امبوردنج سكرين بانيميشن والبروتوتايب الخاص بيه. وبس كده اشوفكم في فيديو جديد. سلام. اهلا يا شباب. ان شاء الله في الفيديو ده هنعرف فيه ازاي نعمل انيميتد نافيجيشن بار في برنامج فيجما. اول حاجة عندي هبدأ اجيب الفريم وليكن الفريم ده. وبعد كده هجيب البين تول من هنا وهنعرف ليه انا استخدمت البين تول. وبعد كده هبدأ اضيف لي كولوم من هنا بحيث ان انا اقسم الشاشة، فهديله لاي اوت. هعمل هنا بلس واجي هنا بدل ما هو جريد اخليه كولومز بالشكل ده. وانا وليكن هنا عايز اعمل الناف بار وليكن 3 تابات،
فهكتب هنا 3 بالشكل ده، وهاجي هنا على المارجن اخليه وليكن 24، والجيتار كمان 24 بالشكل ده، عشان الموضوع يبقى اسرع عليا. عايز اخفيها فبضغط شيفت جي ارجعها شيفت جي. تمام. بعد كده هجيب البن تول وهبدأ اكريت الناف بار، وهنعرف ليه انا استخدمت البن تول ما استخدمتش اشكال تانية. وهاجي هنا ابدأ ارسم الكيرف اللي هيتعمل بيها، حاول اظبطه على قد ما اقدر بحيث ان هو يطلع بشكل مظبوط، وبعد كده نبدأ نعدل عليه بعدين. طيب هو نوعا ما اتعمل، فانا هشيل الستروك وهديله فيل، وليكن هديله اللون ده. ممكن ابدأ اظبط فيه شوية كده. تمام جدا. هبدأ اظبط الكيرف ده عشان شكله يبقى افضل. اغير اللون شوية. الكيرف بقى نظبطه ازاي؟ هبدأ اضغط عليه من الناحية دي، وهعمل كليك هنا هيظهر معايا الخط ده، او هيظهر معايا التول دي، هبدأ اسحبها معايا بالشكل ده، والناحية التانية نفس الكلام، لحد ما احس انها ظابطة معايا شوية. خلي دي في السنتر برضو، وابدأ اوصل لشكل قريب من الشكل اللي انا عامله ده. تضغط كليك على كل بوينت عشان تعرف او ان كل ناحية تكون متساوية. فنوعا ما انا وصلت للشكل اللي انا محتاجه، فهبدأ اجيب التاب او الايكون اللي احنا هنستخدمها. فانا هستخدم بلجن هنا اسمها ايكون، هكتب هنا في السيرش ايكون، اجيب البلجن دي عندي، وهبدأ اجيب اول تاب وليكن هوم، وتاني تاب وهي وليكن edit ايا يكن اللي احنا هنستخدمها، والتاب التالتة هي بروفايل وليكن دي. تمام. وهبدأ اضغط شيفت جي عشان اللي اوت يظهر عندي، وابدأ اضيف دول عندي بالشكل ده بحيث ان هما يكونوا سنتر في المكان اللي هما رايحين فيه. تمام جدا. ممكن نكبر حجمهم شوية وليكن 28. طبعا ده مش ثابتة يعني، بس عشان احنا بنعمل حاجة مختلفة. تمام. وهاجي عن التاب اللي المفروض هي الديسبلايد عليها، فهعمل رايت كليك واعمل اد اوتو لي اوت، خليها هنا الاين سنتر، وبعد كده هعمل فيل، ديها نفس درجة اللون دي بالشكل ده، وهنا اخلي وليكن 10، وهنا نفس الكلام 10، واجي عند الكورنر وابدأ اخليها وليكن 20 بالشكل ده. ممكن عادي تبدأ تتحكم فيها بكل سهولة، كمان تبدأ تتحكم في الناف بار اللي احنا عملناه. ممكن نغير اللون ده، بدل ما هو اسود نخليه ابيض بحيث ان هو يبان ان هو اللي عليه العين. فبعدين هاجي هنا هبدأ ادي ديت اوتو لي اوت برضو، خليها هنا الاين، وهبدأ اخليها على مقاس الكولوم بالظبط، لما هو كده كده سنتر. ده هيفيدنا اكتر واحنا بنعمل البروتوتايب. انت مش هتحتاج تعمل كليك على البوينت دي بالذات، يعني لو حواليها برضو هتشتغل. نفس الكلام هنا شيفت ايه او رايت كليك اد اوتو لي اوت بالشكل ده في السنتر. تمام جدا. هبدأ اعمل كوبي من ده هنا كده في جنب، هبدأ اخلي كل ده في فريم لوحده، فاعمل سيلكت عليهم ورايت كليك، واجي هنا فريم سيلكشن او كنترول الت جي، وابدأ هنا من فوق وانا اعمل سيلكت عليها اعمل كرييت كومبوننت، وبعدين اعمل اد فيرنت بالشكل ده. ركز معايا في الجزء ده. هاجي هنا هسحب ده الناحية التانية كده للجزء او التاب اللي بعده،
وهاجي هنا هعمل رايت كليك على الشكل اللي احنا عملناه، وهاجي هنا على كل بوينت هضغط عليها وانا ضاغط شيفت شيفت شيفت. ضغطت شيفت على ال3 تبدأ تسحبهم لوحدهم كده من غير ما تضغط اي حاجة من الكيبورد بالشكل ده. تحاول تخليها في السنتر. ممتاز. وهتبدأ ان انت تضيف التاب ده هنا وترجع الهوم لمكانها بكل سهولة. طبعا هتديها add auto layout بالشكل ده. وبعدين تيجي هنا تعمل add parent، ده الفيرنت رقم 3، ونفس اللي عملته هنا هتعمله هنا. تيجي طبعا انت ممكن تشيل ده، هتيجي هتضيف ده، هتجيب ده هنا في المكان ده، وتعمل دبل كليك على الشكل اللي اتعمل وتضغط شيفت على كل بوينت نفس اللي عملته في التاب اللي قبلها، وتسحب بالشكل ده بكل سهولة. فهنرجع الايكون ده لمكانها بالشكل ده، ونغير اللون خليه ابيض. نبدأ نظبط الاوتو لي اوت بتاع ده. ممتاز كده، احنا خلصنا يعتبر. فهنبدأ نخش على البروتوتايب، وتبدأ تجيب هنا التاب دي عايز ينتقل للجزء الخاص بيها، فتيجي عند التاب التانية تعمل دبل كليك عليها وتبدأ تسحب للفيرنت التاني. اون كليك سمارت انيميت جنتل، وعايزين مدة الانتقال وليكن 500، ان هي نص ثانية يعتبر. ونيجي في التاب التالتة نسحب ليها بالشكل ده للفيرنت التالت، نفس السيتنج هو احفظها. نفس الكلام هنا، نيجي للتاب الاولى نفس السيتنج. وممكن هنا صحيح، وممكن هنا احنا هنا نسينا نغير اللون الخاص بالتاب التانية عشان نميزها، فندي ده ابيض وده العكس كده. تمام. نكمل البروتوتايب. نيجي هنا عند التاب التالتة نروح للفيرنت التالت نفس السيتنج. نيجي عند الفيرنت التالت ونروح التاب الاولى، ونفس الكلام التاب التانية في الفيرنت التاني بالشكل ده. ممتاز. لو هنيجي بقى نجرب اللي احنا عملناه ده، فهنيجي هنا عند اسيستس، وهنيجي هنلاقيها في اللوكال كومبوننت عندنا هنا، تسحبها بالشكل ده عندك. وعند البروتوتايب هتعمل سيلكت على الفريم اللي انت عايز تعمل عليه البروتوتايب، وتعمل هنا فلو ستارتنج بوينت، وتضغط بلاي. فظهر معانا بالشكل ده. فبس كده، ده كان شرح بسيط لازاي اعمل انيميتد نافيجيشن بار في برنامج فيجما، واشوفكم في فيديو جديد. سلام. اهلا يا شباب، الفيديو ده بسيط هنعرف فيه ازاي نعمل animated notification bell في برنامج فيجما.
اول حاجه هبدا اروح للبلجنز عندي فوق واكتب ايكون واعمل رن للبلجن دي، وبعد كده هبدا اثبتها عندي بالشكل ده واكتب بيل في السيرش وهختار وليكن الايكون دي، هسحبها عندي بالشكل ده. بعد كده هعمل دبل كليك على الايكون وابدا اسحبها بره الفريم اللي هي فيه، وبعد كده هجيب شكل ريكتانجل واخليه align center بالنسبه للايكون. بعد كده هخلي الريكتانجل ده باك. بعد كده هجيب شكل دايره صورها بالشكل ده واديها نفس درجه اللون، وده هيفيدنا في الفيرنت الاخير واحنا بنعمل البروتوتايب بحيث ان هو يميز ان في نوتيفيكيشن. وبعد كده هعمل سيلكت عليهم كلهم واعمل رايت كليك وفريم سيلكشن. بقى عندي ده في فريم، هعمل من فوق كومبوننت وبعدين ابدا اعمل اد فيرنت بلس، هعمل منه حوالي 5-6 متغيرات بالشكل ده. هنا انا عندي 5 فانا ممكن ازود كمان واحد. تمام جدا. بعد كده ممكن اتحكم عادي في درجة اللون دي، درجة الباك جراوند بتاعتها خليها كلها ابيض. وبعد كده الدايرة اللي احنا ضفناها هنا هنبدأ ان احنا نخفيها في كل الفيرنت اللي عندي ما عدا الفيرنت الاخير زي ما انت شايف كده. بعد كده هاجي على الفيرنت رقم 2 واتحكم في الزاوية بتاعته، مرة اخلي الفيرنت 30 درجة ومرة التانية اخليه -30 بالشكل ده. ما عدا اول فيرنت واخر فيرنت. وبعد كده هاجي على الفيرنت الاخير وابدا اغير اللون بتاعه بحيث ان هو يميز ان دي كده خلاص في نوتيفيكيشن اتبعتت. وبما ان ده الفيرنت الاخير بعد كده هتيجي هنا عند وضع البروتوتايب ومن عند اول فيرنت هتسحب لتاني فيرنت، بس هنا هنخليه اون كليك وسمارت انيميت وهخليه بالسيتنج دي بالظبط زي ما انت شايف. وهاجي عند الفيرنت التاني واسحب للفيرنت التالت، بس هنا المرة دي مش هيكون اون كليك، هيكون افتر ديلاي. هي اخليه هنا مثلا وليكن 40 ملي ثانية واخليه is in and out pack. وللفيرنت اللي بعده نفس السيتنج اللي احنا عملناها. بالشكل ده. وبعد كده هسحب من الفيرنت الاخير للفيرنت الاول عادي، انا هخليه اون كليك برضو. بعد كده هتيجي تبدأ تعمل فريم وهتيجي هنا عند اسيستس عند لوكال كومبوننت هتلاقيها موجودة عندك هنا، تسحبها بالشكل ده، تيجي بالسكيل تول عشان تقدر تشوف الحجم بتاعها. وبعدين هتعمل سيلكت على الفريم وهتعمل بروتوتايب وهتعمل بلاي، ظهر معاك بالشكل ده. فبس كده ده كان شرح بسيط لي ازاي تعمل animated notification bell في برنامج فيجما. فبس كده اشوفكم في فيديو جديد. اهلا يا شباب، ان شاء الله في الفيديو ده هنعرف فيه ازاي نعمل منيو انيميشن في برنامج فيجما.
اول حاجه هبدا اجيب لاين من عندي بالشكل ده، وهبدا ان انا اكريت الديزاين الخاص بالمنيو. بعد كده هتيجي على الستارت بوينت وهخليها راوند، وبرضو في الاند بوينت هخليها برضو راوند. ممكن اخليه هنا الستروك بتاعه 3 بالشكل ده، ممكن اخلي درجة اللون بتاعته اسود، وبعدين هعمل سيلكت عليه واعمل الت واسحب بالشكل ده. بعدين هعملهم كلهم في فريم سيلكشن. بعدين انا مثلا وليكن عندي السكرين ده، فالمفروض في الجزء هنا موجود فيه المنيو بار. عادي ممكن تتحكم فيها هنا برضو زي ما انت شايف. بعد كده هجيب هنا شكل الدايرة بالشكل ده، واديها نفس لون الباك جراوند، وممكن نصغرها ونخليها موجودة جوه الفريم ولكن مش ظاهرة، تكون موجودة فوق خالص كده، او ممكن تكون موجودة برا الفريم كديسبلاي ولكن هو في الحقيقة موجودة جوه اللايرز هنا انها جوه الفريم. واعمل من السكرين دي كوبي الت واسحب، وبعدين هجيب الدايرة اللي موجودة في الفريم وابدأ ان انا اكبرها بالشكل ده. وبعدين هنا هاجي عند المنيو بار واشيل لاين من الموجودين بالشكل ده، وابدأ اخلي عندي 2 بس. واحد هديله زاوية سالب 45 والتاني هيكون 45، واخلي الاتنين على شكل علامة اكس، بحيث ان المنيو بار يتحول لي كنسل بالشكل اللي هيظهر معاك دلوقتي ده. بعد كده عادي ممكن تضيف بقى الحاجة الخاصة بالمنيو ده، فوليكن انا هكتب هوم وهكتب بروفايل واي كونتنت تاني مش شرط ده، انا بس بتعلم التكنيك مش اكتر. ممكن تعمل سيلكت عليهم كلهم وتخليهم كلهم الاين، وبرضو السايز بتاعه ممكن تتحكم فيه بالشكل ده. وبالشكل اللي ظاهر عندك ده تقدر تحول كلمة هوم دي مثلا تخليها اوتو ري اوت، فهعمل شيفت ايه او رايت كليك واد اوتو ري اوت واديها فيل، واديها اي باك جراوند انا عايزها وليكن ازرق. خلي التكست هو الابيض. ممكن نيجي هنا فوق عند الكورنر نخليه وليكن 20 بالشكل ده، تقدر تتحكم فيها كمان زي ما هو ظاهر قدامك. واحنا بس بنعمل كونتنت ده عشان نشوف الحركة هتتم ازاي. وبعدين هاجي عند وضع البروتوتايب واسحب لي السكرين التانية من المنيو اون كليك، يخليها سمارت انيميت، ويخلي الوقت هنا وليكن 300. ونفس الكلام لما يضغط على كانسل يرجع ليه نفس الصفحة تاني بنفس السيتنج اللي احنا عملناها. هعمل بلاي، خلينا نشوف اللي احنا عملناه هيظهر ازاي. فده السكرين معايا، هضغط على المنيو بار ممكن نزود الوقت نخليها 800 بحيث ان احنا نشوف الحركة بشكل اوضح. وهي هتعمل ريتيرن، هتعمل بلاي، شوف هيظهر معاك ازاي. ظهر معاك بالشكل ده. ممكن طبعا تغير لون الدايرة بس انت لو عايزها لون مختلف. فبس كده، ده كان شرح بسيط لي ازاي تعمل منيو انيميشن في برنامج فيجما. وبس كده، اشوفكم في فيديو جديد. سلام. اهلا يا شباب، ان شاء الله في الفيديو ده هنعرف فيه ازاي نعمل انيميتد تول تيب زي ما هو ظاهر قدامك في برنامج فيجما.
اول حاجة هبدأ اكريت فريم عندي بالشكل ده، وابدأ اجيب التكست من فوق، وابدأ اكتب علامة الاستفهام هنا، وممكن اختار الفونت ده زي ما هو ظهر قدامك، وممكن اعمل سيلكت عليها واديها اوتو لاي اوت شيفت اي من الكيبورد، وممكن بعد كده اديها واجي اديها ستروك، واروح فوق عند الكورنر واخليها وليكن بالشكل ده. وبعد كده هاجي هنا تحت عند selection colors واجيب اللون الاسود، خليه نفس درجة اللون بتاعة الستروك، واخلي السايز بتاعه حوالي 3. ممكن نغير اللون من selection colors. بعد كده هتجيب ريكتانجل من فوق وتضيفه عندك بالشكل ده، وتديله نفس درجة اللون. ممكن تيجي عند الكورنر فوق تخليه وليكن 24، وبعد كده هتجيب الاشكال من عندك فوق وهتعمل شكل المثلث، وهي ممكن تغير الزاوية بتاعته بالشكل ده تخليه 90، وتديله نفس درجة اللون، وتيجي عند الكورنر وتخليه وليكن 12. هتخليه موجود left align center عند الشكل الأساسي، وهتعمل select على الشكلين، وهتيجي فوق من جنب الماست تخليها union selection. خلاص هما كده اندمجوا في بعض بقوا شكل واحد. وبعد كده هتجيب التكست وتكتب أي تكست عادي AB مثلا، وهاجي هنا عند البلجنز هكتب لوريم إبسوم. أنا ما عنديش content فهنستخدم الكونتنت المعتاد عليه. برضو نتحكم في السايز الخاص بالتكست خليه وليكن 14، والبلجن فتحت عندي هنا هنعمل جنريت بالشكل ده. تبدأ تظبط فيها زي ما هو ظهر قدامك، ممكن تديها درجة لون تخليها أبيض. فأنا هنا هاجي هاخد منها كوبي برا الفريم، هعمل سيلكت على الشكل والتكست وهخليهم فريم سيلكشن، سيلكت على الفريم الأول والتاني وأخليهم هما الاتنين في فريم واحد، رايت كليك فريم سيلكشن، وبعد كده هتاخد منه كوبي كفريم أساسي، وفي الفريم الأول هتصغره بالشكل ده وتخليه موجود كلاير ورا الايكون اللي احنا عملناها اللي هي التول تيب. وهنعمل سيلكت على الاتنين فريم، وهنيجي فوق عند الكومبوننت ونعمل create component set، وهنيجي هنا عند وضع البروتوتايب هنسحب من الفريم الاول للتاني، هنخليه هنا while hover ونخليه بالسيتنج دي smart animate، ونخليه gentle نخليه هنا 300 ملي في ثانية، ومن الفريم التاني للفريم الاول بنفس الطريقة. وهتيجي هنا عند assist هتسحبها بالشكل ده، تقدر تتحكم فيها وتجيب أداة السكيل تول وتكبرها بالشكل ده عشان تظهر معانا. وهي هتيجي هنا على البروتوتايب وتعمل فلو ستارتنج بوينت على الفريم. تعالوا نجرب نشوف اللي احنا عملناه، هتلاقيه ظهر معاك بالشكل ده. وبس كده، ده كان شرح بسيط لإزاي تعمل انيميتد تول تيب في برنامج فيجما. اشوفكم في فيديو جديد، سلام. اهلا يا شباب، الفيديو ده بسيط ان شاء الله هنعرف فيه ازاي نعمل انيميتد بلاسنج في برنامج فيجما.
اول حاجه هبدا اكريت فريم عندي بالشكل ده. بعد كده هجيب الاشكال من فوق عندي وهعمل اول شكل عندي بالدايره، وعند فيل هديله درجه اللون دي، وهي الدرجه اللي هتكون سايده في الحركه مع باقي الاشكال. احنا هنخليه هنا الاين سنتر في الفريم اللي هو فيه، فعملنا منه 3 اشكال. كنترول سي ظهر عندي في اللاير. انا ممكن اخليه اسمي ده 1 وده 2 وده 3. بعد كده هاجي اشيل الفيل دي خالص، وممكن اعمل من الفريم الاساسي كوبي، وهاجي عند الشكل الاول في الفريم التاني وهغير الدرجة بتاعته، درجة اللون بتاعته بالشكل ده. وعند الشكل التالت هكبره عندي بالسكيل تول واخلي الاوباستي بتاعه وليكن 25، وهعمل منه كوبي فريم تالت. وعند الشكل رقم 3 في الفريم رقم 3 هكبر حجمها بالشكل ده، وهاجي عند الشكل التاني بأداة السكيل تول برضو هكبره عندي كده، وادي الاوباستي بتاعته وليكن 25. وبعد كده هتعمل فريم رابع بالشكل ده، وهتيجي على الشكل رقم 3 وهتخلي الاوبست بتاعته 0، وتخلي الشكل رقم 2 بأداة السكيل تول تكبره بالشكل ده. كده احنا بقى عندنا 4 فريم زي ما هو ظهر قدامك. هنعمل سيلكت عليهم كلهم وهنخليهم كومبوننت من فوق، وهاجي هنا عند وضع البروتوتايب هسحب من الفريم الاول للفريم التاني واخليها 1 ملي سكند، واخليها سمارت انيميت وايز ان اند اوت باك، واخليها 300 ملي سكند. وباقي الاشكال او باقي الفريمز هعمل بيها نفس الطريقه، اهم حاجه يكون افتر ديلاي طبعا. ومن الشكل الاخير للشكل الاول عشان يريبيت الموضوع اكتر. ممكن لو انت حابب تتحكم في اللون اكتر، فانا هنا ممكن اديله افكت الشكل الاساسي ده. فانا هنا جيت عملت سيلكت على الاشكال دي واديتها انر شادو من الفيكس تحت. وبعد كده هعمل فريم عشان ابدا اعرض فيه اللي انا عملته. هاجي هنا في اسيستس هسحب الكومبوننت اللي احنا عملناه بالشكل ده، وبالسكيل تول هكبره عشان يكون ظاهر معانا. وهاجي هنا اعمل سيلكت على الفريم واروح عند البروتوتايب اعمل فلو ستارتنج بوينت واعمل بلاي. هيظهر معاك بالشكل ده. كده احنا عملنا الحركة المطلوبة. وبس كده، ده كان فيديو بسيط لي ازاي تعمل انيميتد بلاسنج في برنامج فيجما. اشوفكم في فيديو جديد. سلام. اهلا يا شباب، ان شاء الله في الفيديو ده هنعرف فيه ازاي نعمل بوتنكل هوفر زي ما هو ظاهر قدامك في برنامج فيجما.
اول حاجه هبدا اكريت فريم عندي بالشكل ده. بعد كده هجيب التكست، اكتب الكونتنت الخاص بالبوتن وليكن شوب ناو، وممكن اجي اغير الفونت واخليه مثلا لاتو، والسايز بتاعه واخليه 48، ممكن اخليه بولد. بعد كده هعمل رايت كليك واعمل اد اوتو لاي اوت او شيفت اي من الكيبورد، وبعدين هبدا اديله فيل بالشكل ده، وابدا اختار اللون بتاعه، ومن عند سelection color اخلي لون الكونتنت ابيض. فانا وليكن اخترت اللون ده، فده اللون اللي هيكون ديسبلاي، وده هنعتبره اول فيرنت. فاحنا ممكن نيجي نديله من الكورنر فوق 24. فانا هاجي اعمل كوبي الت واسحب بالشكل ده، فانا هسحبه بره الفريم بالشكل ده، ومن فوق على كومبوننت وابدا اضغط على علامه بلس واضيف ليه 2 فيرنت. كده بقى عندي 3 فيرنت. هاجي عند الفيرنت رقم 2 واشيل الفيل الخاصه بيه واديله ستروك بنفس درجه لون الفيل بالشكل ده، ونفس الكلام الكونتنت نفس درجه اللون. وممكن اخلي الستروك 3 بكسل. وبعد كده هاجي على الفيرنت رقم 3 وهغير لون لاسود بالشكل ده. كده بقى انا عندي 3 فيرنت. اول فيرنت هو اللي هيكون ديسبلايد، تاني فيرنت هو هيكون لما يضغط عليها، تالت فيرنت لما يكون فعلا ضغط. فانا هاجي عند وضع البروتوتايب، فانا هسحب من الفيرنت الاول للفيرنت التاني، فهخليها وايل هوفرنج وهخليها ديسولف وهخليها ايز اوت و 300 ملي سكند زي ما هو ظهر قدامك. وده الفيرنت رقم 2 هو الفيرنت الخاص بالهوفرنج. هسحب من الفيرنت التاني للفيرنت التالت، خليها اون كليك. ومن الفيرنت التالت للفيرنت الاول فهخليها ماوس ليف. لما هو يشيل الماوس من على البوتن ده هيرجع لي الفيرنت رقم اول اللي هو displayed. فانا هاجي هنا تاني عند assistis وهسحبها عندي بالشكل ده، وهضغط على الفريم اديله flow starting point، وممكن اتحكم في حجم البوتن عشان يظهر معانا بالشكل ده. بعد كده هعمل بلاي عشان نشوف اللي احنا عملناه. هيظهر معاك بالشكل ده. لما بتيجي تخلي الماوس على البوتن بيظهر عندك بالشكل ده، واول ما بتضغط بيتحول الفيل دي اسود. كده نضغط بالشكل اللي ظهر قدامك ده، واول ما تبعد الماوس عنه هيرجع لي الفيرنت الاول تاني. وبكده احنا عملنا بوتن كول هوفر في برنامج فيجما. فبس كده، ده كان شرح بسيط. اشوفكم في فيديو جديد. سلام. اهلا يا شباب، ان شاء الله في الفيديو ده هنعرف فيه ازاي نعمل انيميتد فوليوم بار في برنامج فيجما. اول حاجه هبدا كاريت فريم عندي بالشكل ده. هبدا اجيب ريكتانجل من فوق بالشكل ده واديله كورنر وليكن 50، وممكن نعدله بعدين. بعد كده هديله درجه لون، اي درجه لون انت حاببها وليكن دي. بعد كده هديله الكورنر اخليه وليكن 75. بعدين هاخد منه كوبي
واجي على اول واحدة واخليها من غير فيل، اعمل ماينس عند الفيل، اضغط على ماينس، وعند الستروك اديها ستروك بالشكل ده، واجيب النسخة التانية واخليها موجودة في البداية خالص زي ما هو ظاهر قدامك. بعدين هروح عند البلجنز من فوق وهكتب ايكون، هستخدم البلجن دي وهاجي في السيرش واكتب بلس، تختار اي ايكون، وانا وليكن اخترت الايكون دي وهضيفها عندي في السكرين. هختار الايكون الخاصة بالماينس هنا كده، هقفل البلجن وابدأ اشوف السايز بتاعهم. هعمل سيلكت على الاتنين واخليهم من هنا فوق 48، واخد بالي ان انا اكون قافل الويدث والهايت علشان لما اصغر او لما ادي اي رقم لاي حاجة فيهم التانية تصغر معاها او تكبر معاها بالتوازي. وبعد كده اعمل رايت كليك واديها اوتو لاي اوت، واتحكم من الالوان من السلكشن كولرز زي ما هو ظهر قدامك. وعند الكورنر فوق ابدا اتحكم فيها، خليها وليكن 28 زي ما هو ظهر قدامك. بعد كده هاخد الاتنين دول عندي بره كده عشان ابدا اتحكم فيهم. هخلي كل واحده كومبوننت من فوق، فانا وليكن عند بلس خليته كومبوننت وعملت اد فيرنت، وعند اول فيرنت غيرت لونه بالشكل ده. وهاجي هعمل نفس الحركه في الماينس، خليه كومبوننت واعمل اد فيرنت، وبرضو هغير درجه اللون بنفس الطريقه. وانا عملت الاتنين فيرنت لكل ايكون علشان اعمل يكون فيها هوفر. فهاجي عند وضع البروتوتايب وهسحب من الاول للتاني واخليه ماوس انتر، ومن التاني للاول واخليه ماوس ليف زي ما هو ظهر قدامك، طبعا بنفس السيتنجز اللي ظاهره برضو. بعد كده هاجي عند اسيست في الجنب، هاخد هنا اللي احنا عملناه ده كوبي، الفاليوم او السلايد اللي هيتحرك كوبي، هعمل سيلكت عليه واخليه كومبوننت من فوق واعمل اد فيرنت. فانا هاجي عند السلايد وهخلي الستروك بتاعه وليكن 2، فانا هسحب من اسيست اللي احنا عملناه الايكونز، وممكن اتحكم في الدرجة الخاصة بالباك جراوند بتاعة الفريم وليكن الدرجة دي. وانا هنا جيت عند الايكون اللي احنا عملناها اللي هي الكومبوننت واديتها افكت خفيف كده، وبعدين هعمل سيلكت عليهم كلهم وهسحبهم عندي بالشكل ده، ويعني خليتهم كلهم في فريم سيلكشن. وبعد كده هاجي فوق عند الكومبوننت واجي اعمل اد فيرنت، وهعمل كمان اد فيرنت واكتر من فيرنت. فهاجي هنا عند وضع الديزاين واخلي الفيرنت رقم 2، الفاليوم فيه هتكون اكتر، فانا هزودها بمقدار او 100 كل مرة. فاول واحد كان 100، التاني كان 200،
التالت كان 300 بالشكل ده، وبعدين 400 500. في كل مرة هنزود 100 لحد ما ننتهي من السلايد. ممكن نزود كمان فيرونت، خليه 1100. تمام جدا. ممكن تقلل طبعا، انا اعمل اكتر من حاجة عشان الموضوع يكون واضح بالنسبة لك. وهاجي عند اول فيرونت هسحب من علامة بلس ليها، وطبعا الماينس دي في البداية خالص، فانا حابب الماينس في الاول فيرونت دي تكون الاوباستي بتاعتها قليلة، تكون مثلا 50 مثلا الاوباستي بتاعتها، بحيث ان هو مش هيعرف يعمل ماينس لان ديت اول حاجة خالص. فهاجي عند الفيرونت التاني واسحب بلس ليها والماينس للفيرونت اللي قبله بالشكل ده، ونفس الكلام مع الفيرونت اللي بعده، البلس للفيرونت اللي بعده والماينس للفيرونت اللي قبله، لحد ما ننتهي من الفيرونتس اللي احنا عملناها كلها. وهاجي عند الفيرونت الاخير واخلي علامة ماينس للفيرونت اللي قبله، وعلامة بلس هي اللي هتكون الاوباست بتاعها 50 او الشفافية بتاعتها 50، عشان ده اخر فيرونت فمش هيعرف يعمل او مش هيعرف يزود اكتر من كده. بعد كده هاجي اشيل اللي احنا كنا عاملينه هنا واجي عند اسيست، تلاقيه ظهر عندك بالشكل ده، تسحبه وهتيجي عند الفريم الاساسي وتديله flow starting point، وتعمل بلاي عشان نبدأ نشوف اللي احنا عملناه. هتلاقيه ظاهر معاك بكل سهولة بالشكل ده. طبعا البوتن او الزرار فيه هوفر لما بتيجي تخلي الماوس عليه ولما بتشيل الماوس من عنده بالشكل ده. فبس كده، ده كان شرح بسيط لازاي تعمل animated volume bar في برنامج فيجما، واشوفكم في فيديو جديد. سلام. اهلا يا شباب، ان شاء الله في الفيديو ده هنعرف فيه ازاي نعمل انتراكتيف سلايدر زي ما هو ظاهر قدامك في برنامج فيجما. اول حاجه هبدا كاريت فريم عندي، دي كده هخليه دارك، وهجيب التكست وهكتب الرقم اللي انا عايزه. انا هكتب 100 واعلي او ازود السايز بتاعه وليكن 96 بالشكل ده. وهبدا ازود تصاعدي بالشكل ده لحد ما اوصل ل 1000. بعد كده هظبط السيتنج بتاعه التكست عندي زي ما هو ظاهر قدامك، وهعمل رايت كليك عليها واخليها في فريم سيلكشن، وهخلي الفريم على اول رقم انا كتبته اللي هو 100، وعند الفريم من اليمين في الجنب هخليها كليب كونتنت، وهاجي هنا عند الريكتانجل واعمل شكل زي ما هو ظاهر قدامك، وهاجي هنا اخليه من عند الكورنر وليكن 40، وهعمل منه كوبي بالشكل ده، وهديله درجة اللون اللي احنا محتاجينها وليكن ازرق.
وبعدين هخلي الريكتانجل التاني اللي احنا عملناه موجود عندي بالشكل ده في بداية الشكل الأول، وهاخد منه كوبي بحيث ان ده يكون الجزء اللي هيتحرك منه السلايدر. ممكن تتحكم في الديزاين زي ما انت عايز. فانا الجزء اللي هيتحرك منه السلايد انا ممكن ابدا ولا فكك من الحته بتاعت الجزء السلايد ده، وبعدين هبدا اجيب ريكتانجل عندي بالشكل ده واخليه موجود ورا الفريم الخاص بالكاونتر اللي احنا عملناه بالشكل ده، وعند الكورنر هنخليه وليكن 24، وعند الريكتانجل ممكن نجيب الشكل ده ونبدأ ان احنا نعمله ماسك. بحيث ان هو يكون واخد وضع التول تيب، وعند الكورنر هخليه 8، هعمل سيلكت على الاتنين، وهنا اجي هنا اخليه من فوق يونيك زي ما هو ظهر قدامك بقى قطعة واحدة. بعدين هخليه كوبي عندي بره بالشكل ده، وهعمل سيلكت على الاتنين واخليهم كومبوننت من فوق واعمل اد بيرنت، وفي البيرنت التاني اللي احنا عملناه هتعمل دبل كليك عليه وهتوصله للرقم الاخير اللي هو 1000، وعند النقطة الخاصة بالسلايد هتحركها لآخر الريكتانجل اللي احنا عملناه بالشكل ده. بعد كده هتيجي عند وضع البروتوتايب، بعدين هنعمل سيلكت على الجزء اللي هيتحرك منه سلايد، وهخليها اون دراج بالشكل ده. بعد كده هنشيل اللي احنا عملناه هنا، وهنيجي عند اسيست في اللوكال كومبوننت هنلاقيه عندنا هنا، هنسحبه بالشكل ده. بعد كده هعمل سيلكت على الفريم الاساسي، هديله هنا add flow starting point وتبدأ تسحب، هيشتغل معاك بالشكل ده. فبس كده، ده كان فيديو بسيط لإزاي تعمل interactive slider في برنامج فيجما. أشوفكم في فيديو جديد. سلام. يا شباب، إن شاء الله في الفيديو ده هنعرف فيه إزاي نعمل animated counter في برنامج فيجما. أول حاجة هاجي فوق عندي عند البلجنز وأكتب ايكون وأختار البلجن دي، وهكتب هنا بلس، فأنا هختار دي فهسحبها عندي بالشكل ده، وبعد كده هكتب ماينس، هختار ده وهسحبه عندي بالشكل ده. بعد كده هعمل سيلكت على الايكون وهعمل رايت كليك واديها اد اوتو لاي اوت بالشكل ده، وعند سيلكشن كلر هخليه لونها ابيض،
وعند fill خليه بدرجة اللون اللي احنا محتاجينها وليكن دي، او زي ما تحب في موضوع الالوان ده. بعد كده عند الكورنر فوق هنديله وليكن 24، ونفس الكلام مع الايكون التانية الخاصة بالماينر. هديها اد اوتو لي اوت، وهغير الالوان فيها زي ما عملت في الايكون التانية. وعند الكورنر فوق نفس الكلام، وهاجي عند الايكون الاولى هعمل عليها سيلكت، ومن فوق هعمل كومبوننت وهعمل اد فيرنت بالشكل ده، وهبدأ اغير الالوان بحيث ان دي تكون الفيرنت التانية او الهوفر الخاصة بالايكون دي زي ما هو ظاهر قدامك. نفس الكلام مع الايكون التانية. بعد كده هاجي عند وضع البروتوتايب هسحب من الفيرنت الاولى للفيرنت التانية، خليها while hovering، واخليها gentle، واخليها وليكن هنا 500. نفس الكلام في الايكون التانية او مع الفيرنت في الايكون التانية، ومن الفيرنت التانية للفيرنت الاولى زي ما هو ظهر قدامك. ممكن الفيرنت التانية نخليها ماوس ليف، بعد كده هاجي عند assist وفي اللوكال كومبوننت وهسحبها عندي بالشكل ده. وهخليها align center، وهعمل select عليهم و right click و frame selection. وهتحكم في الالوان بالشكل ده، وهخليها align center في الفريم اللي احنا عملناه. وهعمل select على الفريم، ومن الكورنر فوق هخليه وليكن 18، وهزود السايز الخاصة بالرقم اللي احنا كتبناه، خليه وليكن لاتو. وممكن نخليه بولد او بلاك زي ما هو ظهر قدامك. تمام جدا. فممكن نغير او نعدل على الكورنر ده زي ما تحب، نخليه وليكن 16. ماشي، هتيجي هنا عند الزيرو الرقم اللي احنا عملناه، وهتبدأ انك تعمل الكاونتر بتاعك تصاعدي من زيرو لحد ما توصل وليكن 10، او الرقم اللي انت محتاجه. بعد كده هتخليه align center في التكست. بعد كده هتعمل رايت كليك وهتخليه فريم سيلكشن، وهتتحكم في الفريم بحيث ان هو يكون على اول رقم اللي هو الزيرو، ومن اليمين هتعمل كليب كونتنت للفريم وهتضيفه عندك في الفريم الاساسي بالشكل ده. وهتعمل سيلكت على الفريم، ومن فوق تعمل كومبوننت، وهتبدأ انك تضيف اد فيرنت بالشكل ده. كل فيرنت هيكون برقم محدد،
فانا هاجي هنا في اول فيرنت عند الماينس وهخلي الاوباسيتي بتاعته وليكن 50، لان انت الماينس هنا هو رقم 0 فمش هينفع تعمل ماينس لأول حاجة. وتاني فيرنت هخليه 1 وتالت فيرنت هخليه 2 بالشكل ده. وعند الفيرنت الاخير هتخلي البلس الاوباسيتي بتاعتها برضو 50، لان ده اخر فيرنت فمش هينفع يعمل بلس في اخر فيرنت. وبعد كده هنخش على البروتوتايب وهتبدأ تسحب بالشكل ده بلس للفيرنت اللي بعده وماينس للفيرنت اللي قبله. دي السيتنجز دي اللي هي اون كليك، وهتخليه is in and out back. بعد كده هاجي هنا اكريت فريم بالشكل ده، ماشي مش هديله باك جراوند. وهاجي عند اسيتس وهسحب في اللوكال كومبوننت وهسحبه بالشكل ده، وهجيب السكيل تول عشان اتحكم فيه زي ما هو ظهر قدامك واديله باك جراوند بالشكل ده. وبعدين هعمل سيلكت على الفريم وهعمل هنا في البروتوتايب فلو ستارتنج بوينت وهعمل بلاي عشان نشوف اللي احنا عملناه. هيظهر معاك بالشكل ده. فبس كده، ده كان شرح بسيط لي ازاي تعمل animated counter في برنامج فيجما. فاشوفكم في فيديو جديد. سلام. اهلا يا شباب، ان شاء الله في الفيديو ده هنعرف فيه ازاي نعمل animated sound wave في برنامج فيجما. اول حاجه هبدا اكريت فريم عندي، فانا هختار الفون وهديله باك جراوند دارك. بعد كده هجيب البلجنز وهختار بلجن الايكون وهكتب بلاي. اختار عندي الايكون دي هسحبها عندي بالشكل ده. بعد كده هختار الستوب، هختار الايكون دي برضو وهسحبها عندي بالشكل ده. هعمل سيلكت عليهم ومن سيلكشن كلر هديهم درجة اللون. بعد كده هتحكم في السايز بتاعهم، خليهم 24 في الويدث والهايت. بعد كده هعمل رايت كليك عليها وهخليها اوتو لاي اوت، وفي الفيل هديها درجة اللون اللي انا محتاجها وليكن الدرجة دي. ومن الكورنر هخليه 24 بالشكل ده زي ما هو ظهر قدامك. وهجيب البلجن بتاعت الايكون تاني وهكتب نيكست وهختار الايكون دي، ومن سيلكشن كلر هديها برضو اللون الابيض.
هعمل منها كوبي الت واسحب، وهغير في الاتجاه بتاعها او الزاوية بتاعتها 180 درجة عشان تكون في واحدة رايت وواحدة ليفت. بعدين هظبط السبيس ما بينهم وهخليهم align center بالنسبة للفريم الأساسي، وفي النكست والباك هخليهم auto layout، فرايت كليك add auto layout، وهديهم stroke، هعمل add stroke، ومن الكورنر برضو هخليها وليكن 16 وهتحكم فيها بالشكل ده. ممكن اخد منها كوبي واخليها مكان التانية برضو. اهم حاجة تكون auto layout عشان تظهر معاك بشكل مظبوط. هاخد كوبي من الفريم الاساسي الخاص بالايفون والايكون الخاصة بالستوب هجيبها مكان البلاي بكل سهولة عشان معمولة auto layout. تمام، انا ممكن اتحكم في حجم الاتنين بالسكيل تول. بعد كده هجيب ريكتانجل من عندي وهختار اللاين، وهنبدأ ان احنا نعمل او نكريت الديزاين الخاص بالساوند او الويف اللي احنا هنعملها. فانا هخليها راوند من الليفت والرايت، وهخلي الستروك بتاعها وليكن 5، وهبدأ اخد منها كوبي واعملها بالشكل اللي ظاهر قدامك ده. بعد كده هعمل سيلكت عليهم، وهخلي السبيس ما بينهم 12. هعمل رايت كليك عليها وهخليهم في فريم، وهديها كومبوننت من فوق وكذا فيرونت عندك بالشكل ده. انا ممكن اسحبها بره عشان اعرف اخلصها بشكل كويس، ودي ممكن تديها اكتر من فيرونت لو انت عايز الحركة تكون بشكل مختلف شوية. فانت هتيجي هنا في الفيرونت التاني، وكل لاين هتغير الشكل بتاعه. يعني مثلا لو في لاين هو المفروض هو الطويل فانت هتخليه اقصر، وبالعكس مع اللاين التاني. كل ده مقارنة بالفيرونت الاول اللي احنا عملناه. زي ما قلت لك انت ممكن تكتفي بالاتنين فيرونت، وكل فيرونت يكون فيه الشكل مختلف عن اللي قبله. بعد كده هتيجي عند وضع البروتوتايب وهتسحب من الفيرونت الاول للفيرونت التاني، هتخليها افتر لاي وتخليها 1 ملي سكند و150 ملي سكند في الحركة، وتخليها سمارت انيميت وايز اوت، ونفس الكلام مع الفيرونت اللي بعده.
وعند الفيرنت التاني او الفيرنت الاخير على حسب ما انت عملت هتسحب لي الفيرنت الاول. بعد كده انا مثلا عشان اكمل الديزاين بتاعي هكريت عندي ريكتانجل بالشكل ده وهديله كورنر وليكن 24. وهجيب بلجن هنا لانه سبلاش عشان احط مثلا فيه صورة حاجة، عشان مثلا احط فيه صورة معينة وليكن الصورة دي. اهم حاجة اكون عامل سيلكت على الريكتانجل. الصورة هتقصها دي بقى ولا هتعمل فيها ايه؟ ركز ياض ركز ياض ركز ياض. بعد كده في السكرين الخاصة ببلاي هتخلي فيها الشكل من غير اي حركة خالص، لان هو لسه المفروض ما ضغطش على بلاي. الحركة هتبدأ تشتغل لما يضغط على بلاي. تحاول تظبط السبيس بتاعتك. بعد كده عند اسيتس هتلاقي فيه اللوكال كومبوننت اللي احنا عملناه هيظهر عندك بالشكل ده، تسحبه عندك وتخليه في نفس المكان الفريم اللي انت كريته. اهم حاجة تخليهم كلهم align center بالشكل ده. تعمل select على كل الاليمنت موجود في السكرين وتختار align center. وعند الايكون الخاصة ب او البوتن الخاص ببلاي هتسحب لي السكرين التانية تخليه flow starting point من هنا كاون كليك هيظهر معاك بالشكل ده. هضغط على بلاي هيبدأ الحركة تشتغل معايا بالشكل ده. فبس كده ده كان شرح بسيط لي ازاي تعمل animated sound wave في برنامج فيجما. اشوفكم في فيديو جديد. سلام. اهلا يا شباب، ان شاء الله في الفيديو ده هنعرف فيه ازاي نعمل interactive according في برنامج فيجما. اول حاجة هبدأ اعمل rectangle عندي بالشكل ده وهديله background وليكن dark، ومن فوق اجيب التكست وهكتب التايتل ده او اي تايتل تاني انت عايزه. وهظبط السيتنجز بتاعة التكست. شيل السكيل تول خليه وليكن 64. وهجيب من عندي البلجنز هكتب ايكون في السيرش وهكتب بلس. هسحب دي عندي بالشكل ده وهكتب ماينس وهختار دي برضو وهسحبها عندي بالشكل ده. بعد كده هعمل سيلكت عليهم هما الاتنين ومن سيلكشن كولر هغير درجة اللون بتاعتها. نفس الكلام هغير درجة اللون بتاعت التانية وهخلي السايز بتاعها كويتس وهايتس حوالي 32 بكسل. وهرايت كليك واخليها اوتو لي اوت بالشكل ده. وهبدأ اجي اديها فل واديها وليكن درجة اللون دي. بعد كده من الكورنر هخليها وليكن 24. ممكن ابدأ اعدل على الديزاين بتاعي زي ما هو ظهر قدامك بالشكل ده.
وهعمل سيلكت على التايتل والايكون واخليهم هما الاتنين في فريم واحد، وبعد كده هسحب التكست عندي بالشكل ده بحيث ان ده يكون الباراجراف بتاعي. هجيب تاني البلجنز اللي عندي وهكتب بليريوم ابيسوم عشان نجيب كونتنت للباراجراف اللي احنا هنعمله. وهعمل جنريت عندي بالشكل ده. طبعا هغير السايز بتاع الفونت وليكن 24 وهخليه وليكن ميديوم، وهديله درجة جراي بالشكل اللي ظاهر قدامك ده. فبعد كده الريكتانجل الاساسي او الفريم اللي احنا عملناه هنبدأ ان احنا نديله وليكن الكورنر بتاعه هنخليه وليكن 36، وهتبدأ انك تعمل الديزاين زي ما انا عامله عندي بالشكل ده. بعد كده هعمل سيلكت على الايكون الخاصة بالبلس او الماينس، وهاجي من عند افكت وهديها layer blur واخليها وليكن 24 نفس درجة اللون، وهعمل سيلكت على اللي احنا عملناه وهخليها في فريم رايت كليك فريم سيلكشن بالشكل ده. بعد كده هتخليها اوتو لاي اوت، ونقدر نجيب لاين من عندنا فوق بالشكل ده ونضيفه عندنا في الديزاين زي ما هو ظهر قدامك بنفس درجة اللون اللي احنا اخترناها اللي هي وليكن جرين. فانا دلوقتي عملت سيلكت على الاليمنتس اللي موجودة عندي وخليتهم كلهم اوتو لاي اوت. بعد كده هعمل كوبي من الفريم اللي عندي وهجيب علامة الماينس وهجيب الايكون الخاصة بالماينس وهسحبها عندي بالشكل ده وهبدأ اشيل البلس. فانا هخفي الباراجراف وهخفي اللاين اللي اتعمل وهتحكم فيها بالشكل ده وهعمل كليب كونتنت زي ما هو ظهر قدامك، وهخلي الكورنر بتاعها حوالي 24. فممكن برضو نظبط الكورنر التاني نفس اللي احنا عملناه وليكن برضو 24. بعد كده هضيفهم عندي بالشكل ده وبعدين هعمل اظبط السايز الخاصة بكل شكل عندي زي ما هو ظهر قدامك. بعد كده هعمل سيلكت على الاتنين فريم وهخليها create component set وهروح عند وضع البروتوتايب وهسحب من الايكون الخاصة ببلس دي للفريم التاني وهخليها اون كليك وهخليها سمارت انيميت وهخليها جنتل بالشكل اللي ظهر قدامك ده. نفس الكلام لما يضغط على الايكون الخاصة بالماينس يروح للفريم الاول بنفس السيتنجز اللي احنا عملناها. هنيجي هنا فوق وهنكريت فريم وهنيجي هنا في الجنب عند اسيتس هسحبها عندي بالشكل ده وبالسكيل تول اتحكم فيها عشان تكون ظاهرة عندي بشكل كويس عشان نشوف اللي احنا عملناه. هعمل سيلكت على الفريم ومن البروتوتايب هعمل فلو ستارتنج بوينت وهعمل بلاي. هيظهر عندك بالشكل ده هيظهر عندك بالشكل ده. فبس كده ده كان شرح بسيط لازاي تعمل انتراكتيف اكوردنج في برنامج فيجما. اشوفكم في فيديو جديد. سلام.
اهلا يا شباب، ان شاء الله في الفيديو ده هنعرف فيه ازاي نعمل effect glass morphism زي ما هو ظهر قدامك بالشكل ده في برنامج فيجما. اول حاجه هنبدا نكريت الديزاين بتاعنا، فانا هكريت فريم عندي بالشكل ده، وبعد كده هجيب ريكتانجل من فوق هعمله على شكل كارد، او ده هيكون شكل الكارد بتاعنا او الفيزا، وبعد كده هخليه من الكورنر وليكن 16. فانا ممكن اسحبه بره عندي بالشكل ده، هعدل درجه اللون بتاعته، وهاجي هنا عند effects وهديله background blur وهخلي الاوباستي بتاعته 20، وبعد كده هديله stroke وهخلي درجة اللون بتاعته ابيض. ممكن تخليه linear بدرجة اخف شوية من الدرجة الاولى. بعد كده هروح عند الفريم الاساسي، انا ممكن اغير درجة اللون بتاعته كده، وبعدين في الاخر هنبدأ ان احنا نحط background صورة او حاجة. فانا هاجي اول حاجة هنا عند plugins وهكتب ايكون، فهنبدأ ان احنا نكريت شكل الديزاين بتاعنا. فانا مثلا هكتب فيزا وهختار دي وهسحبها عندي زي ما هو ظهر قدامك. أنا ممكن اعدل درجة اللون بتاعها وهضيفها عندي هنا زي ما هو ظهر قدامك. بعد كده هجيب تكست وهكتب وليكن ايجيبت، خليها وليكن 16. هعمل سيلكت على الاتنين دول واخليهم align center. بعد كده هعمل كوبي من التكست اللي انا عملته وهبدأ اكتب التايتل اللي هو مثلا كارد نمبر، هضيفه عندي بالشكل ده، وكمان هقلل السايز بتاعه واخليه وليكن 14. ممكن نخلي ايجيبت 20 زي ما هو ظهر قدامك. فانا هخلي كارد نمبر 12 وهعمل كوبي من ايجيبت وهنبدأ نكتب النمبر بتاعنا. فانا هكتب 4 ارقام وكوبي واكتب الاربع خانات التانيين، بس انا هكتبهم بالشكل ده بحيث ان احنا بنعمل ديزاين او اللي يظهر من الديزاين ان هو لما يكتب فالرقم يظهر بعد ما يكتبه. لو ما ظهرش فهتكون في خانة فاضية على شكل ستار او نجمة زي ما هو ظهر قدامك. نبدأ ان احنا نظبط المسافات ما بينهم ونعدل عليه بالشكل ده، وهنخليها align center بالنسبة للكارد اللي احنا عملناه. انا هخلي المارجن بتاعها حوالي 24 بكسل في الليفت والرايت، وبرضه هاخد كارد نمبر بالشكل ده وهكتب كارد نيم، والناحية التانية هكتب الفالid through او التاريخ بتاعها او تاريخ الانتهاء بتاعها. ام دي الشهر واي ده ال years او السنة اللي هينتهي فيها الكارد، والكارد نيم ايا يكن بقى اسم البنك، فانا هكتب اي بي سي بنك مثلا. نظبط المسافات عندنا، خلي كل حاجة منهم align center بالنسبة للتايتل بتاعها. وبرضه خليت النمبر بتاع الكارد في السنتر بالشكل ده. فاحنا هنيجي عند effects برضو وهنضيف effect جديد وهنخليه linear shadow. وهعمل select على كل اللي انا عملته وهخليه frame selection.
بعد كده بالسكيل تول هتحكم فيها بالشكل ده بحيث ان انا اظهرها عندي اكتر. وبعدين هبدأ اجي على البلجنز واكتب ان سبلاش وابدأ ارن البلجن دي عندي، هتظهر عندك بالشكل ده. فانا عايز احط باك جراوند زي ما قلت في الاول على الفريم الاساسي. فهنبدأ نجرب اكتر من حاجة لحد ما نحس ان احنا وصلنا لشكل كويس، لحد ما نوصل لحاجة مقبولة شوية على عينك. تقدر انت تجرب مع نفسك وتوصل للشكل اللي انت عايزه بالشكل اللي ظهر قدامك ده. ممكن نجرب دي كمان بالشكل ده. وبعدين برضه لو عايز تخلي الباك جراوند ما تبقاش باينه قوي او ان الفوكس اكتر يكون على الكارد اللي احنا عملناه، فانت ممكن تبدا تيجي هنا عند فيل وتضيف اد لاير، وفي اللاير دي تبدا انك تقلل الاوباستي بتاعها مثلا وهي لونها اسود. فاعتقد ده شكل مناسب. ممكن برضه تزود الستروك براحتك، تتحكم في اللون لحد ما توصل للشكل اللي ظهر قدامك ده. فبس كده، ده كان شرح بسيط لي ازاي اعمل ديزاين او اكريت كارد جلاس مورفيزم زي ما هو ظهر قدامك. فبس كده، اشوفكم في فيديو جديد. سلام. اهلا يا شباب، ان شاء الله في الفيديو ده هنعرف فيه ازاي نعمل ماوس ايمج هوفر زي ما هو ظهر قدامك في برنامج فيجما. اول حاجه هبدا كريت فريم عندي بالشكل ده، وبعد كده هاجي هنا في الجنب وابدا اعمل فريم مانيوال بحيث ان احنا نعمل الكارد بالشكل ده. وبعد كده هاجي هنا اجيب ريكتانجل وهبدا اضيفه عندي في الفريم اللي احنا عملناه. وبعد كده هاجي هنا عن unsplash في البلجنز، هثبتها عندي وهبدأ اكتب في السيرش وليكن people. وهبدأ ان انا اعمل select على الريكتانجل مش الفريم، هعمل select على الريكتانجل وابدأ ان انا اضيف الصورة عندي بالشكل ده. وبعدين هاخد كوبي كامل من الفريم اللي انا عملته وابدأ اتحكم في الريكتانجل اللي هو بقى صورة بالشكل اللي ظهر قدامك. بعد كده ممكن نقفل البلجن دي دلوقتي وهنستخدمها تاني مع كارد مختلف. بعد كده هجيب التكست واكتب اي اسم وليكن الاسم ده، خليه وليكن برضو 24 بكسل، هعمل منه كوبي. ممكن برضو نيجي عند الصورة وعند الكورنر نخليها وليكن 16، ونخلي برضو التكست اللي احنا ضفناه align center بالنسبة للفريم. فممكن نكتب في التكست التاني او الباراجراف نخليه وليكن البوزيشن بتاع الشخص وليكن UX designer، ممكن نخليه 20 بكسل as size. هنيجي برضو عند البلجنز وهنكتب ايكون بحيث ان احنا نضيف ايكون السوشيال الخاصة بالشخص ده. وهنكتب في السيرش وليكن يوتيوب. هنبدأ ان احنا نضيف الايكونز السوشيال ميديا، انت براحتك ضيف اللي انت شايفه. انا وليكن هضيف هنا عندي يوتيوب، اسحبه عندي بالشكل ده. فانا وليكن ضفت الاربعة سوشيال دول، فهبدأ ان انا اعمل سيلكت عليهم كلهم وهخليهم الاين سنتر بحيث ان انا اظبط اللي اوت بينهم. وبالسكيل تول اتحكم فيهم بالشكل ده واخليهم برضو الاين سنتر. بعد كده هعمل سيلكت عليهم واخليهم فريم سيلكشن وعشان ابدا اتحكم بيه الالاين الخاص بيهم. بعد كده هعمل سيلكت على الاتنين فريم اللي احنا عملناهم، ومن فوق عند الكومبوننت هعمل كرييت كومبوننت سيت هيظهر عندك بالشكل ده. وممكن كمان ان احنا نعمل كذا افكت كده as design على الصورة وليكن شادو مثلا. والباك جراوند تقدر تضيف اي باك جراوند انت عايزها، انا اضيف مثلا باك جراوند عشوائية بالشكل ده. وعند مود البروتوتايب هاجي هنا اسحب من الفريم الاول للفريم التاني واخليها while hovering واخليها smart animate و ease out، خليها وليكن 600.
زي ما قلت لك موضوع الديزاين ممكن انت تتحكم فيه براحتك. الالوان الخاصه بالباك جراوند خليها بدل لينير مثلا اخليها راديال بالشكل ده زي ما هو ظهر قدامك. اتحكم في درجه اللون. فاحنا كده عملنا اول كارد وهنبدا نعمل اكتر من كارد مثلا بنفس الطريقه اللي احنا عملنا بيها الكومبوننت ده، بس احنا مش هنبدا نكريت من اول وجديد، احنا هنعمل كوبي من الكومبوننت زي ما هو ظهر قدامك، وهنبدا نعدل على كل كومبوننت فيهم على حسب اللي احنا هنضيفه فيه، واللي هيتغير هو الصورة، الاسم، البوزيشن. فهاجي هنا مثلا عند البلجنز وهجيب برضو الانسبلاش اللي قلت لك هنرجعها في اول الفيديو. ترون عندي نكتب people ونروح نجيب صورة تانية، بس انت هتضيف الصورة على الريكتانجل مش على الفريم. نفس الكلام في الفريم التاني في نفس الكومبوننت ومع باقي الكومبوننتس اللي احنا عملناها. وبعد كده هبدأ اغير الاسامي بالشكل ده او الكونتنت بشكل عام، فوليكن بدل ده UX designer نغيرها مثلا نخليها creative engineer. والكارد التالت برضو نغير نفس الكلام زي ما هو ظهر قدامك. خليهم عندي frame selection. وحاجة كان ممكن احنا نعملها في الاول بس هنعملها برضو دلوقتي عادي، وهي ان انا هضيف التكست او الكونتنت اللي احنا عملناه في فريم ده في الفريم الاول، ولكن مش هخليه ظاهر، هضيفه عندي في الفريم بكل سهولة. وبعدين بالاتجاهات عندك بتبدأ انك تسحبه عندك لتحت الفريم خالص بحيث ان هو ما يكونش ظاهر، وده هيفيدك وانت بتعمل البروتوتايب بحيث ان يكون في حركة انيميشن. هنشوفها مع بعض دلوقتي. نفس الكلام مع باقي الكومبوننتس اللي احنا عملناها، هضيفه عندي وهسحبه لتحت الفريم. هو موجود في الفريم بالفعل ولكن مش ظاهر. فالطريقة اللي انت تعملها يا اما انت تعمل زي ما انا عملت وتاخده كوبي وتوديه في الفريم بالاتجاهات عندك، يا اما انت تضيفه عندك في الفريم في اتجاه مختلف وتقلل الشفافية بتاعته. عايز تعمل زي ما بقولك اعمل، عايز تعمل زي ما هو ظاهر معاك هيشتغل معاك برضو. احنا كده يعتبر خلصنا. هنيجي هنا عند اسيتس وعند الفريم الاساسي اللي احنا عملناه، وهنبدأ ان احنا نضيف الكومبوننتس اللي عندنا. هتظهر عندنا بالشكل ده، نتحكم في السايز بتاعها بالسكيل تول بكل سهولة زي ما هو ظاهر قدامك بالشكل ده. بعد كده هعمل سيلكت عليهم كلهم، اتأكد ان كلهم نفس المقاس كويتس وهايت. فبعد كده انا ممكن اجي هنا عند اعمل سيلكت عليهم كلهم واجي عند الكورنر خليه وليكن 16. بعد كده هاجي هنا اعمل سيلكت على الفريم الاساسي. بعد كده ممكن برضو وانا عامل سيلكت عليهم كلهم اروح عند effects واعمل drop shadow. ممكن احنا هنا نيجي برضو عن unsplash البلجن اللي احنا استخدمناها وتضيف مثلا باك جراوند في الفريم الاساسي. فانا مثلا هدوس على abstract بالشكل ده وهضيف له برضو layer عنده هنا بحيث ان انا اكون فوكس اكتر على الكاردز اللي اتعملت عندي. بعد كده هاجي هنا اعمل سيلكت على الفريم الاساسي واجي عند مود بروتوتايب هعمل flow starting point واعمل play للفلو واعمل play هيظهر عندك بالشكل ده بكل سلاسة. فبس كده ده كان شرح بسيط لي ازاي تعمل ماوس ايمج هوفر في برنامج فيجما. وبس كده، اشوفكم في فيديو جديد. سلام.
اهلا يا شباب، ان شاء الله في الفيديو ده هنعرف فيه ازاي نعمل سوايب تو ريموف انيميتد زي ما هو ظهر قدامك في برنامج فيجما. اول حاجه هجيب عندي تكست بالشكل ده وهكتب وليكن تاسك نمبر 1 او ايا يكن اللي انت هتكتبه. وبعد كده هجيب البلجنز عندي واختار البلجن المعتاد عليها وهكتب مور في السيرش وهضيفها عندي بالشكل ده. بعد كده هخليهم هما الاتنين بنفس درجة اللون، هعمل سيلكت عليهم ومن عند السليكشن كولرز هختار الدرجة دي وبعد كده هعمل سيلكت عليهم وهخليهم اوتو لاي اوت، رايت كليك اوتو لاي اوت او شيفت ايه من الكيبورد، وهخلي السبيس ما بينهم وليكن 86 و12 من الليفت والرايت و2 من التوب والبوتوم بالشكل ده. وبعد كده هاجي هنا عند فيل واعمل بلس وابدا اديها درجة اللون ده. طبعا هي اديها درجة لينير بحيث ان هو الشكل يبقى لطيف معايا، درجة خفيفة خالص بالشكل ده. وطبعا من عند الكورنر وليكن هخليها 8 وهجيب هنا عندي البن تول وهبدأ انا ارسم الشكل بتاع السلة اللي هيكون فيها الحركة. فهجيب البن تول هعمل لاين اول حاجة عندي بالشكل ده وبعد كده هجيب ريكتانجل واشيل الفيل منه واديله ستروك وهخليها سنتر وهبدأ اعدل عليها بالشكل الظاهر قدامك ده. ومن فوق من الكورنر هختار التوب رايت 4 والتوب ليفت 4 وهجيب تاني ريكتانجل عندي بالشكل ده وبرضو هشيل الفيل والستروك هديله 2.5 ومن الكورنر في البوتوم رايت والبوتوم ليفت هديه برضو وليكن 4 و4 بالشكل ده. نبدأ نعدل عليه برضو بشكل بسيط خالص لحد ما يكون ظاهر معاك بالشكل ده. بعد كده هجيب برضو البن تول وهبدأ اعمل اكتر من لاين يكون فيرتيكال بالشكل ده وبرضو هديله نفس السايز 2.5. هعمل done واعمل منه كوبي alt واسحب alt واسحب. هعمل سيلكت عليهم كلهم واخلي السبيس ما بينهم متساوية وليكن 6 واعمل سيلكت عليهم تاني واخليهم موجودين في السنتر بالشكل ده. بعد كده هبدأ اقسمها وليكن اللاين والجزء اللي فوق هعمله مثلا في جروب سيلكشن والجزء اللي تحت مع التلاتة لاين وليكن هنعمل رايت كليك ونضيف اد اوتو لاي اوت وهعمل سيلكت على الاتنين كاملين وهعمل رايت كليك واديهم كلهم اوتو لاي اوت بالشكل اللي ظاهر معاك ده. بعد كده هضغط على فيل ومن فيل هبدأ وليكن اديها الدرجة دي، فاحنا عايزين نخلي الدرجة افضل شوية فهعملها وليكن لينير. تبدأ انك انت بقى تكستمايز الالوان عندك زي ما هو ظهر قدامك بالشكل ده. واوتو لاي اوت موجود في السنتر وهبدأ اعدل عليه بالشكل ده وبرضو من الكورنر هديله وليكن 8 وممكن من السكيل تول هبدأ ان انا اتحكم فيها لحد ما يكون بنفس المقاس ده. انا هسمي ده مثلا وليكن delete وهسمي ده وليكن التاسك عادي جدا. هعمل سيلكت عليهم هما الاتنين وهعمل رايت كليك واعمل اد وهعمل فريم سيلكشن بالشكل ده. بعد كده هضغط على كليب كونتنت وهبدأ ان انا اسحب الفريم عندي بالشكل ده واضغط على كليب كونتنت. طول ما كليب كونتنت متفعلة فالحاجة اللي جوه الفريم بس هتظهر، فانا مفعلها
الحاجة فعلا موجودة في اللاير ولكن هي مش ظاهرة ان انا مخلي الفريم على المكان ده بس، فاقص اي حاجة تانية برا المكان. وبعد كده طبعا وانا عامل سيلكت عليها هاجي فوق واعمل كومبوننت وابدا اعمل بلس، هنا اعمل اكتر من فيرنت. هجيب الفيرنت ككل بالشكل ده وهتحكم فيه لحد ما يظهر معايا. لحد ما تاني فيرنت يكون معايا بالشكل ده. بعد كده هعمل فيرنت كمان، بس هنا هنبدأ ان احنا نعدل في السلة او الشكل اللي احنا عملناه بالبين تول. فهاجي هنا هخلي مثلا وليكن سبيس ما بينهم هنا وليكن 6، طبعا ده اتعمل بالشكل ده عشان هو اوتو لي اوت. هخليه وليكن 5 بالشكل ده. والفيرنت اللي بعده هنعمل حركة مختلفة زيادة عن الحركة اللي موجودة. هبدأ ان انا اشيل وليكن لاين من اللي موجودين من ال3، وهبدأ ان انا اختار هنا واعمل اوتو بالشكل ده. وهاجي عند اللاين الاول واخلي مثلا الزاوية بتاعته وليكن -45، ونفس اللاين هنا يبقى عكسه يبقى 45، بحيث ان هو يديك شكل كانسل او اكس. طبعا انت بتتحكم فيه من هنا. انا مثلا هخليه وليكن 7. ممكن برضو الكفر او الغطا بتاع السلة ده يكون الزاوية بتاعته يعني مايلة شوية بالشكل ده. وهبدأ اضيف برضو فيرونت تاني، والفيرونت ده بقى هيكون الزاوية فيه مظبوطة، وليكن هنا هخليه 0، هخليه مثلا هنا 0، وبرضو هنا هخليه 0، والعلامة الكنسل او الاكس دي هنبدأ ان احنا نحولها ليه كوريكت، اللي هي هنعملها علامة صح. فانا هنا هخليها اوتو وهخليها موجودة في البوتم، اتحكم فيها بالشكل ده. بعد كده هخلي مثلا السبيس ما بينهم خليها مثلا 11 و2 برضو على حسب ما هي ظاهرة قدامك. المهم انها تظهر معاك بالشكل الظاهر ده. ونحاول في الكوريكت نحاول نضغطها شوية، ده هيدي من الاليمنت ده انتراكتيف اكتر. وهنيجي هنا عند وضع البروتوتايب وهنسحب ليه الاول اون دراج. ممكن نخليها ايز اوت ونخليها 500. وعند 2 هنبدأ نسحب من الاليمنت مش من الفيرونت، يعني من علامة السلة بس عشان الحاجة تشتغل معاك. وهتعملها طبعا اون كليك وسمارت انيميت. نخليها بقى هنا جنتل. وبعد كده بقى يعني هو خلاص عمل كليك عليها، فاللي بعد كده هيكون طبعا افتر ديلاي. فافتر ديلاي طبعا 1 ملي سكند وجنتل. وهنا برضو هنخليها بنفس الرقم الموجود اللي هي 800، واللي بعدها برضو نفس الكلام افتر ديلاي 1 ملي سكند. كل ده هيحصل في جزء صغير جدا من الثانية، والحركة هتتم من خلال 800 ملي سكند اللي هو ثانية الا حاجات بسيطة، اللي هو الجنتل اللي هو الطريقة اللي هيتفاعل بيها او اللي هيتحرك بيها البروتوتايب ده. فبعد كده احنا نعتبر عملنا الكومبوننت بتاعنا. فممكن نيجي بقى هنا نعمل فريم جديد لويب. عملت فريم جديد لويب ومن اساس سحبتها عندي. وطبعا عشان احاول ابين الموضوع قدامكم، طبعا انت حاجه شبه كده انت هتستخدمها، ممكن تستخدمها في ويب، ممكن تستخدمها في موبايل ابلكيشن، بس انا بوريك الطريقه اللي اتعمل بيها الكومبوننت. فانا ضفتها عندي هنا في الفريم وبالسكيل تول اتحكمت فيها. وعملت سيلكت على الفريم ومن بروتوتايب اد فلو ستارتنج بوينت، وهيظهر معاك بالشكل ده. فبس كده ده كان شرح بسيط لازاي تعمل swipe to remove animated في برنامج فيجما. اشوفكم في فيديو جديد. سلام.
اهلا يا شباب، ان شاء الله في الفيديو ده هنعرف فيه ازاي نعمل expanding card animated زي ما هو ظاهر قدامك في برنامج فيجما. اول حاجه هبدا اكريت فريم عندي بالشكل ده. بعد كده هبدا اجيب ريكتانجل عندي بالشكل ده وهعمل منه اكتر من نسخه. بس اللي انا اعرف بس الشكل ده هيكون هحتاج منه كام شكل، انا وليكن عايز منه 4 وليكن او 5. فنفس الشكل هدخل على البلجن وهكتب ان سبلاش دي اللي انا هعمل امبورت للصور منها. فهو ليكن انا هضغط على abstract. طبعا اهم حاجة تكون عامل select على الريكتانجل وانت بتعمل import للصور. فانا وليكن اخترت الصورة دي وهعمل منها copy وانا برضو عامل select عليها. هختار وليكن الكاتيجوري التانية اللي هي وليكن animal، وبرضو التالتة هعمل select عليها وليكن هختار architecture، والاخيرة هاخد منها برضو copy وانا عامل عليها select وهعمل space بالشكل ده. بعد كده هعمل select عليهم كلهم وعند الكورنر ليهم وليكن 16 بالشكل ده. وهجيب هنا الريكتانجل عندي بالشكل ده وهبدأ ان انا اضيف الشكل زي ما هو ظهر قدامك، وهخليه برضو هنا وليكن هنا 16 والبوتم رايت وليكن برضو 16 بالشكل ده. وممكن نديله درجة اغمق عشان هيكون في تكست للكاتيجوري الخاصة بالكارد ده. وممكن نقلل الروباستي بتاعته خليها وليكن 80%. وهناخد منها كوبي عند كل كارد احنا عملناه. وهجيب التكست عندي دي وليكن 24، وهبدأ اكتب اسم كل كاتيجوري وليكن abstract اول واحدة. وفي الفيل هديها الكالر خليها وايت. اعمل اول حاجة رايت كليك عليها وهخليها فرونت بحيث انها تكون في layer number 1، وهخليها موجودة سنتر بالشكل ده. او ممكن اغير الخط وليكن اخليه لاتو، وليكن اخليها بلاك. اهم حاجة انك تعمل سيلكت عليها وعلى الريكتانجل اللي تحتها على طول وتعمل الاين سنتر عليها. عملت سيلكت عليها وخليتها اوتو لي اوت. هبدأ ان انا اعمل منها كوبي بالشكل ده وهخليها وليكن -90، وهخليها موجودة في البوتم بالشكل اللي ظهر قدامك. وهخليها send back وهعمل سيلكت عليها وهعمل رايت كليك واخليها فريم بحيث ان انا اخلي اللي احنا عملناه اللي هو الابستراكت اللي تحت في البوتم خليها موجودة في الفريم ولكن مش ظاهرة. فهنزل بالاتجاهات عندي من الكيبورد وانا ضغط على شيفت بالشكل ده، فهي كده موجودة فعلا في الفريم ولكن موجودة تحت، هي مش ظاهرة قدامك عشان احنا مفعلين الكليب كونتنت. ونفس اللي انت عملته ده تاخدها كوبي وهتعملها في الكارد التاني بالشكل ده. بس احنا هنخلي الكارد الموجود كبوتم تحت هو اللي هيكون ظاهر في الفيرونت ده، او في الحالة دي ان هو الكارد مفتوح يتشاف. اما الكارد الفيرتيكال اللي احنا عملناه فده معمول علشان الكارد لما يكون مقفول. فاحنا هنا برضو هنكتب اسم الكاتيجوري وليكن هنسميها animal وليكن يعني، ونفس الكلام نفس اللي احنا عملناه تحت برضو هنعمل منه كوبي بالشكل ده. نسحب
طبعا التحكم فيه بيكون بسهولة زي ما انت شايف عشان هو معمول اوتو لي اوت. فمش هتضطر ان انت تظبط التكست مع الريكتانجل، وهنخلي الريكتانجل اللي اتعمل فيرتيكال موجود برا الفريم. وبالتكات عندي وانا ضغط على الشيفت هسحبها عندي بالشكل ده. فالمرة دي هخلي البوتم هو او الكارد الموجود horizontal، هو اللي تحت هو اللي مش ظاهر، علشان في كارد وليكن هو اللي abstract هو اللي هيكون مفتوح عندي. فهبدأ اتحكم فيها بالشكل ده. وطبعا هنيجي هنا هنعمل الكورنر كل 16 بحيث ان هو يظهر عندك بالشكل اللي ظهر ده. هتحكم فيه بالشكل ده، وبعد كده هديها send back. وهعمل نفس اللي انا عملته مع الكارد الرقم 3 ورقم 4. بعد كده هعمل select عليهم كلهم، ومن السكيل تول هبدأ اتحكم فيها بالشكل ده. وبرضو هجيب البلجن اللي عندي اللي هي unsplash، هعمل select على الفريم الاساسي، وهبدأ اضيف حاجة ليها علاقة بالابستراكت. فانا هنا مثلا اديتهم effect يكون inner shadow والدروب shadow برضو. وخدت كوبي من الفريم الاساسي، وده هيكون خاص بالانيمال. فهنرجع الانيمال اللي الكارد للشكل الطبيعي اللي كان موجود فيه، اللي هو بيبريزنت الصورة الخاصة بالكاتيجوري فيه. وهخفي اللي موجودة كفيرتيكال، وهبين الهوريزونتال اللي موجودة تحت اللي بتعبر عن الكاتيجوري بالشكل ده. ونفس الكلام هديها باك جراوند تكون ليها علاقة بيها. وبعد كده هنعمل نفس الحركة مع الكارد اللي بعده اللي هو الاركتكتشر، واديله برضو باك جراوند. ونفس الكلام مع الكارد اللي بعده اللي هو السبيس. اعتقد الفكرة وضحت ان انا الشكل بيتعرض في كل فريم، او الكارد بيتعرض في كل فريم الشكل بيكون هوريزونتال. لما بيروح لفريم تاني الكارد اللي بيتعرض بيكون هوريزونتال، باقي الكاردز اللي هتكون شكل فيرتيكال. فبعد كده بعد ما خلصت الاربعة فريم اللي موجودين عندي بكل فريم بكارد مختلف وبباك جراوند مختلفة، هاجي هنا عند وضع البروتوتايب، وهبدأ اسحب من الكارد التاني اللي هو الانيمال للفريم الخاص بيه. فانا هعمله اون كليك طبعا، وهخليه هنا سمارت انيميت. هنختار كاستم بيزر، وهنتحكم في الشكل اللي قدامنا ده زي ما هو ظهر قدامك. هسحب ده كده للاخر البوتوم رايت، والتاني او اللي فوق هخليه توب ليفت بالشكل ده. ونفس الحركة هعملها مع باقي الكاردز، كل كارد هيروح للفريم الخاص بيه هسحبه ليه بالشكل ده بنفس السيتنجز اللي معمولة انت عملتها اول مرة وهي اتحفظت معاك. نفس الكلام في الفريم التاني هسحب ليه الفريم التالت، ولكل كارد هسحب ليه الفريم الخاص فيه لحد ما اخلص الاربعة فريم اللي اتعملوا عندي. وبعد كده هبدأ ان انا اعمل على الفريم الاول
الفلو ستارتنج بوينت عشان نبدأ نعرض اللي احنا عملناه. هيظهر عندك بالشكل ده. هضغط على انيمال هيظهر بالشكل اللذيذ ده. هضغط على اركتكتشر هيظهر برضو عندك بالشكل ده. ابستراكت نفس الكلام. فبس كده، ده كان شرح بسيط لي ازاي تعمل expanding cards animated في برنامج فيجما. اشوفكم في فيديو جديد. سلام. اهلا يا شباب، ان شاء الله في الفيديو ده هنعرف فيه ازاي نعمل auto image slider زي ما هو ظاهر قدامك في برنامج فيجما. اول حاجه هبدا كاريت فريم عندي بالشكل ده، وهبدا اديله باك جراوند زي ما هو ظاهر قدامك، وهضيف هنا وليكن عندي التكست، اي تكست عادي مش هتفرق. وهاجي هنا عند البلجنز وهختار اللوريم ابيسم عشان نعمل باراجراف. وممكن تستخدم برضو اللوريم ابيسم عشان تعمل التكست اللي هو التايتل اللي ظاهر ده. فعملت سيلكت عليهم، كنترول A، اختار الريجولار وليكن 24. طبعا هتحكم في السيتنجز بتاعتي، خلي السبيس ما بين كل لاين وليكن 34. اضيفه عندي بالشكل ده، خليهم سنتر بالنسبة لبعض. وبعد كده هجيب تكست تاني هنا وهبدأ اكتب وليكن اي حاجة. ده اللي هيكون خاص بالبوتوم، وليكن هكتب اكسبلور. هعمل اوتو لاي اوت، شيفت A او رايت كليك واعمل اوتو لاي اوت. هاجي هنا عند فيل واديها باك جراوند، خليها لينير، واديها الدرجة اللي ظاهرة قدامك دي. ممكن تبقى تعدل عليها بعدين لحد ما توصل للون اللي مناسب معاك. خلي التكست بولد، وهخلي الكورنر وليكن 16. فانا حابب اعدل على اللون بالشكل ده. هجيب السكيل تول كي من الكيبورد، او تجيبها من الشريط اللي فوق او الشريط اللي تحت لو انت في التحديث الجديد. وهضيفها عندي تحت الباراجراف اللي احنا ضفناه. وهجيب عندي هنا الريكتانجل وابدا اضيف فيه الاشكال اللي هيكون فيها الصور. فانا ممكن اسحبهم فوق عندي بالشكل ده. هبدا وليكن اعمل الصف الاول. هبدا اخد منها كوبي لحد ما اوصل للعدد ده. هجيب البلجن بتاعتنا واللي هي unsplash، وليكن هختار اي كاتيجوري وليكن الابستراكت، وابدا اضيف في كل ريكتانجل صورة مختلفة طبعا وانا عامل سيلكت عليها عشان الصورة تمبورت فيها على طول. نفس الكلام مع باقي الكاردز. هاخد كوبي من كل اللي انا عملته ده واضيفه جنبها. هعمل سيلكت عليهم كلهم، واجي هنا تظهر العلامة دي عشان المسافة بينهم تكون متساوية. خليها وليكن 24. وبعدين هعمل سيلكت تاني، وبعدين هعمل رايت كليك عليهم واخليهم فريم سيلكشن. وبعدين هضيف عندي الصف اللي انا عملته في الفريم، وهخلي المقاس بتاعه على نفس الفريم بالشكل ده. وبعدين هحركه بالشكل ده بحيث ان هو يبدأ من نص الكارد الاول، وبعد كده اسحبه عندي فوق طيب عشان اعرف اشتغل بشكل افضل. هعمل كوبي من الفريم وهسحبه لاخر الفريم بالشكل ده، بحيث ان الفريم التاني ده يكون في اخر حاجة موجودة في الفريم الاول. هعمل سيلكت عليهم كلهم. طبعا انت ممكن تعمل حاجات صور اقل من كده، بس تمام يعني مفيش مشكلة. انت بس تفهم الفكرة.
هجيب هنا البروتوتايب من الفريم الاول للفريم التاني، هعمل افتر لاي وهختار 1 ملي سكند، والتايم هختار هنا تحت 10 آلاف ملي سكند بالشكل ده، والعكس مع الفريم التاني للفريم الاول. افتر لاي ونفس السيتنجز اللي معمولة، بس انا هخليها 1 ملي سكند. تمام جدا. فبالشكل ده احنا عملنا فاحنا ممكن نعمل اكتر من واحد. فانا هضيف كمان الاشكال اللي احنا عملناها، هضيف ليها حاجة بكاتيجوري مختلفة بحيث ان الحاجة تكون تراكتيف اكتر. هعمل سيلكت عليهم كلهم، خليهم في فريم سيلكشن، نفس اللي عملناه مع الاول هنعمله مع التاني زي ما هو ظهر قدامك. ونبدأ ان احنا نضيف الاتنين في نفس الفريم بالشكل ده. فاحنا ممكن عادي نخليهم يمشوا عكس بعض في الفريم في الكومبوننت التاني، بدل ما يمشوا في نفس الاتجاه نخليهم ده يمشي في اتجاه وده يمشي في اتجاه تاني. هيظهر معانا بالشكل ده. طبعا كل ده بتعمله في بداية الفريم وفي نهاية الفريم. ايه اللي ظهر؟ حابب ده يظهر يبدأ من ال left ل right، هتخلي الصور تبدأ من ال left، والفريم التاني آخرها تكون في ال right، بدايتها تكون من ال right. فنفس الكلام مع باقي الفريمز أو الكومبوننتس الباقية. لو عملت flow starting point وبدأت تشغل عشان تشوف اللي انت عملته، هيظهر معاك بالشكل ده. فبس كده، ده كان شرح بسيط لازاي تعمل اوتو ايمج سلايدر في برنامج فيجما. اشوفكم في فيديو جديد. سلام. اهلا يا شباب، ان شاء الله في الفيديو ده هنعرف فيه ازاي نعمل اوتو سكرولينج زي ما هو ظاهر قدامك في برنامج فيجما. اول حاجه هبدا كاريت فريم عندي بالشكل ده. بعد كده هديله درجه اللون دي، وهبدا اجيب التكست وليكن نفس التكست ده، واجيب برضو هنا الليريوم ابسم عندي واعمل شكل الباراجراف بتاعي. واجيب التكست اكتب اكسبلور واوتو لاي اوت، شيفت اي او رايت كليك من الكيبورد واعمل اوتو لاي اوت. وهاجي هنا عند الفيل اديها درجة لون واخليها لينير، وابدأ اتحكم فيها بالشكل ده. نفس الكلام عند الكورنر اخليها وليكن 8.
هعمل سيلكت عليهم كلهم، حاول اخلي السبيس ما بينهم متساوية، اخلي ما بينهم وليكن 24. بعد كده هجيب ريكتانجل عندي بالشكل ده، اضيف اكتر من ريكتانجل، والانسبلاش هبدأ ادي لكل ريكتانجل صورة مختلفة. هعمل سيلكت عليهم كلهم وهخليهم فريم سيلكشن، رايت كليك واد فريم. طبعا انا اخدت كوبي منها بحيث انها تكون اطول شوية، كل ما يكون في عدد اكتر كل ما السكرول هيطول معانا اكتر وبعدين يرجع للاول تاني. خلي بداية الفريم في اول صورة معايا او اول كارد معايا. هعمل سيلكت على باقي الاليمنتس الموجودة في الفريم، وهاجي اتحكم في الفريم لحد ما يكون بنفس مقاس الفريم الاساسي بالشكل ده. فانت كده عملت 2 فريم، الفريم الاول في عدد الصور والكاردز الموجودة، الفريم التاني نفس الكلام، بس ده من البداية وده من النهاية. هعمل سيلكت عليهم هما الاتنين، هعمل create component set، اختار على البروتوتايب، هسحب من الاول للتاني، هعمل after delay، خلي هنا 1 ملي سكند، وبعد كده خليها smart animate، خلي دي برضو linear، وخليها هنا برضو وليكن 10 او اخليها مثلا 10,000 ملي سكند. نفس الكلام من الفريم التاني للفريم الاول، after delay 1 ملي سكند، ونفس السيتنجز الموجودة. تمام جدا. ممكن بدل ما هي smart animate نخليها مثلا من غير اي حاجة. هجيب هنا الاسيس عندي، هتظهر عندك بالشكل ده، ضيفها عندك، وممكن اجيب ريكتانجل من فوق وهعمل شكل زي ما هو ظهر قدامك، اعمله بشكل لكنه مفلطح كده، واديله نفس درجة اللون بتاعة الباك جراوند، بحيث الحاجة تحس انها بتتعرض 3D كده بالشكل اللي ظهر قدامك ده. فكده الحركة بتاعتنا تعتبر جاهزة، مش ناقص ان احنا بس نعمل الفلو ستارت، ونبدأ ان احنا نعمل add flow start point في الفريم ونعمل بلاي، هيظهر معاك بالشكل ده. فبس كده، ده كان شرح بسيط لي ازاي تعمل اوتو سكرولينج في برنامج فيجما. اشوفكم في فيديو جديد، سلام. اهلا يا شباب، ان شاء الله في الفيديو ده هنعرف فيه ازاي نعمل سوايب كارد زي ما هو ظاهر قدامك في برنامج فيجما.
اول حاجة هبدأ كاريت فريم عندي بالشكل ده، وهبدأ اديله درجة لون باك جراوند، وبعدين هعمل لينير وابدأ اخلي فيه درجة لون في السنتر تكون افتح من الدرجة او الدرجتين التانيين اللي في التوب والبوتوم. لحد ما يظهر عندك بالشكل ده. بعد كده هعمل شكل الكارد عندي من ريكتانجل، خليه موجود align center بالنسبة للفريم، وعند الكورنر هخليه وليكن 16. هعمل اكتر من كارد عندي بالشكل ده، وانا عندي وليكن صور هنا مجهزها، وليكن صور كتب مثلا. هعمل سيلكت على كل صورة، خلي الصورة موجودة فوق الشكل، وهبدأ اضغط هنا على الماسك. هي موجودة عندي هنا فوق، في التحديث الجديد هتلاقيها موجودة في الشريط اللي تحت. نفس الكلام مع كل صورة، هعمل سيلكت عليها هي والشكل، وابدأ اتحكم فيها بالشكل اللي ظهر قدامك ده. بعد كده هبدأ اضيف كل الكاردز اللي انا عملته بالصور ده في الفريم الاساسي عندي. بالشكل ده. اول صورة هتكون الزاوية بتاعتها 0، تاني صورة هتكون الزاوية بتاعتها 10، اللي بعديها هتبقى 20، واللي بعديها هنزود 10 فيها فهتكون هي كمان وليكن 30، واللي بعديها 40. نعمل سيلكت عليهم ونخليهم كلهم align center، هيظهروا معاك بالشكل ده. ممكن تزود على الكاردز، ممكن تقلله، بس اقل حاجة مثلا انت هتحتاج مثلا وليكن 3. بعدين هبدأ ادي لكل كارد من الكاردز اللي موجودين في الباك جراوند اللي هي مش بريزنت، هبدأ اديها فيل بحيث انها تدي درجة اوباستي اللي هو باك جراوند بلاك، بس الاوباستي بتاعتها وليكن 20، فبتخلي تعمل فوكس اكتر على الحاجة اللي موجودة في الفرونت. تمام جدا بالشكل ده. وهبدأ هضيف هنا عندي اسماء الكتب او الاسماء الخاصة بكل كارد فيهم، كل واحد هيكون في سطر، وبعدين هعمل فريم سيلكشن طبعا عليهم. بالشكل ده، وبعدين هتحكم فيها كده وهعمل رايت كليك واخليهم فريم سيلكشن، واعمل كليب كونتنت، هتلاقيه اختفى معاك بالشكل ده. هسحب الفريم ده عندي، خليه موجود align center. ممتاز جدا. وهخلي موجود هنا وليكن الباراجراف، هجيب البلجن بتاعتي اللي هي الليريوم ابيسوم، وهنضيف ليها الباراجراف بتاعنا ونخليها السنتر بالشكل اللي ظهر قدامك ده. وممكن هنا نغير درجة اللون في كل واحدة، والباراجراف هنقلل درجة اللون بتاعته بحيث انها تفوكس اكتر على التايتل. عادي ممكن بقى هنا تعدل بقى في درجة اللون بتاعة الباك جراوند لو شايف انها مش مناسبة قوي. هعمل كوبي من الفريم ده، هبدأ ان انا اعمل سيلكت على الفريم بتاعي، هبدأ ان انا اسحبه عندي بالشكل ده، اطلعه بره الفريم خالص. هو يكون موجود في الفريم ولكن مش ظاهر، فانا اول ما اوصل للجزء النهاية من الكيبورد
وانا ضاغط شيفت بالاتجاهات هطلع بيها بحيث ان هي تكون موجودة جوه الفريم، عشان لو انت سحبته بالماوس على طول هتطلع بره الفريم مش هتكون موجودة. هخلي الزاوية بتاعته وليكن 50. هتقولي طب ده هيفيدني في ايه بعد ما هو يطلع بره الفريم؟ هقولك ان هو هيطلع بالحركة البروتوتايب اللي احنا هنعملها كانيميشن، هيطلع لفوق بنفس الاتجاه بتاع الكارد زي ما هنشوف دلوقتي. هيتبقى لنا الشكل اللي قدامنا ده. طبعا احنا هنشيل الدرجة اللي احنا عملناها اللي هي الاوباسيتي بتاعته، هنشيلها خالص بحيث ان هو يكون فوكس عليها. طبعا هنخلي الزاوية بتاعته هي الزيرو، والاشكال التانية هنحركها زاوية 10 لان عدد الكروت او عدد الكاردز قلت بالشكل ده. فالحاجة اللي كانت 10 هنخليها زيرو، واللي كانت 20 هنخليها 10، واللي كانت 40 هنخليها 30، واللي كانت 50 هنخليها 40 بالشكل ده. وهنا عندنا في التايتل هتعمل سيلكت عليها وهتسحبها كده بالاتجاهات عندك للاسم التاني، الكارد التاني. وبعدين طبعا انا عايزها يكون سنتر بالشكل ده. وبعدين طبعا احنا هنا في الكارد التالت فهنشيل الكارد التاني ده زي ما عملنا في الكارد الاول. هنديله برضو درجة وليكن 50، وهنحرك التايتل بتاعه لرقم 3. وهتبدأ ان انت تعدل برضو الكارد اللي هو 10 هتخليه 0، وهتشيل الاوباسيتي بتاعته، والباقي كل واحد هيقل 10 زي ما كان بيزيد في البداية خالص، لان عدد الكروت هنا قلت او عدد الكاردز هنا قلت. وهتعمل كده مع باقي الفريمز التانية لحد ما تنتهي منهم تماما. ولحد ما توصل للكارد الاخير تبدأ ان انت هنا تيجي عند وضع البروتوتايب، وهتسحب من الكارد الاول. تعمل هنا بقى المرة دي اون دراج، وهتخليه سلو، وهنخليه وليكن هنا 900. نفس الكلام الكارد التاني خليه برضو اون دراج بنفس السيتنجز، وهكذا مع باقي. في الفريم الاخير بقى هنسحب ليه الفريم الاول وهنخليه افتر ديلاي بحيث ان هو يرجع لك الكاردز الموجودة عندك تاني. بس هنعمله افتر ديلاي مثلا برضو هنا سمارت انيميت سلو، او ممكن نخليها المرة دي جنتل سمارت انيميت جنتل، ونخليها هنا 300 سكند ملي سكند 300 ملي سكند. وهنا في الافتر ديلاي نخليها وليكن 3000 ملي سكند، اللي هو بعد 3 ثواني هيبدأ ان هو يربيت ويعيد تاني من اول وجديد. هنعمل فلو ستارتنج بوينت طبعا هنا ونعمل بلاي، هيظهر معانا بالشكل ده. تبدأ انك تسحب كده كل كارد تلاقيه ظهر معاك بالشكل ده. فبس كده ده كان شرح بسيط لازاي تعمل سوايب كارد انيميتد في برنامج فيجما. اشوفكم في فيديو جديد. السلام. اهلا يا شباب، ان شاء الله في الفيديو ده هنعرف فيه ازاي نعمل سلايدر ايمج انيميتد زي ما هو ظهر قدامك في برنامج فيجما. اول حاجه هبدا كريت عندي فريم بالشكل ده. بعد كده هجيب البلجنز اللي عندي وهكتب unsplash
وبعد كده هبدأ ان انا اعمل ريكتانجل بالشكل ده. فالريكتانجل اللي انا هعمله هيكون على مقاس الفريم كامل. وانا برضو عامل سيلكت على الريكتانجل، هبدأ ان انا امبورت اي صورة. وكمان هعمل كمان ريكتانجل في نفس الفريم وامبورت صورة مختلفة. وهكذا مع ريكتانجل رابع. هعمل نفس الطريقة دي كمان مرتين، بحيث ان انا يكون عندي مثلا 6 صور. وهنعرف ليه احنا بنبنيهم بالشكل ده. فوليكن انا عملت 5 اشكال، كل شكل او كل ريكتانجل بصورة. هاجي هعمل ريكتانجل تاني وهديله باك جراوند بلاك، واقلل الاوباستي بتاعته وليكن 35%. بعد كده هجيب ريكتانجل تاني بالشكل ده، وهبدأ ان انا اكبر الحجم بتاعه واديله برضو باك جراوند بلاك بالشكل ده. وهعمل effects layer blur، وهزوده لحد مثلا ما يوصل للشكل اللي ظهر ده، وليكن انا عندي هنا 260. بعد كده هجيب ريكتانجل تاني وهبدأ ان انا اعمل اكتر من كارد. هبدأ اخد منه كوبي، بس هخليه حجمه اصغر بالشكل ده. هعمل سيلكت عليهم كلهم، خلي السبيس ما بينهم 24 وخليهم align center بالنسبة للفريم الاساسي. بعد كده هجيب البلجنز عندي واعمل سيرش على البلجن دي، وهعمل run. وهبدأ ان انا اسلكت كل ريكتانجل وامبورت ليه صورة بكاتيجوري مختلفة. فنبدأ مثلا بارت، ونفس الكلام مع باقي الاشكال. ممكن تستخدم بلجن تانية ان سبلاش ايا يكن. وهاجي عند الريكتانجل وهديله ستروك واخليه وليكن 6 بكسل وسنتر. بعد كده هجيب التكست عندي وهبدأ اضيف الكاتيجوريز دي، واخترت فونت لاتو. خليها موجودة عندي في السنتر، وهبدأ ان انا اخليه بس يبريزنت كل سطر في كاتيجوري معينة. فهعمل رايت كليك وفريم سيلكشن، وهخلي الفريم هقصه لحد اول سطر، واضغط على كليب كونتنت بالشكل ده. وبرضو التكست هخليه الاين سنتر. هبدأ اتحكم واعدل في الشكل اللي ظهر قدامي ده. وبعد كده هجيب الليرم ابيسم واعمل تكست، واعمل امبورت لاكتر من 5 سطور مثلا او 5 جمل للباراجراف بالشكل ده. وبعد كده هبدأ اضيف اكتر من ريكتانجل بالشكل اللي ظهر قدامك ده تحت، علشان يعرفني انت موجود في اني جزء، او الجزء اللي بريزنت حاليا، او الجزء اللي بريزنتد حاليا بالشكل اللي ظهر قدامك ده. بعد كده هعمل كوبي من الفريم واغير له اخليه بصورة مختلفة، واخلي الصورة اللي تكون بريزنت او اللي تتعرض تكون برضو صورة مختلفة بنفس السيتنجز اللي احنا عملناه.
هنعمل كده مع كل شكل. وطبعا التايتل الموجود هنعمل دبل كليك عليه وهنطلع بالاتجاهات عندنا لفوق للسطر او الجملة اللي عليها الدور بالترتيب، وهكذا مع باقي الاشكال. هبدأ اعمل كوبي واكرر نفس اللي انا عملته بالشكل اللي ظهر قدامك ده. بعد كده هاجي هنا عند وضع البروتوتايب، وهسحب من كل كارد للفريم بتاعه. هعمل كاستم واخليها بالشكل ده، واخليها هنا وليكن 1300، وهكذا مع باقي الاشكال. كل كارد او كل صورة رايحة للفريم الخاص بيها بالشكل ده. بعد كده هتيجي تعمل هنا فلو ستارتنج بوينت، وهتبدأ انك تجرب اللي احنا عملناه، تلاقيه ظاهر معاك بكل سهولة بالشكل ده. فبس كده، ده كان فيديو بسيط، واشوفكم في فيديو جديد. سلام.